وقفت وانا مصدومة من اللي شفت ماما كانت واقفة مع راجل غريب في الشارع، كانت واقفة معاه وقاعدة تضحك بطريقة سخيفة قوي. اتضايقت منها، وبعد شوية أخدت بالها من وجودي، لقيتها جاية عليا. كنت همشي علشان ما اكلمهاش، لكن سمعت صوتها بتنادى عليا. قالت سيلة تعالي هنا، أنا عاوزة أتكلم معاكي شوية. وقفي يا سيلة. وقفت وقلت لها خير، حضرتك عاوزة مني حاجة؟ هو أنا أصلا أعرفك ولا ليا علاقة بيكي؟ أنت أصلا بالنسبة لي ميتة من زمان. ضحكت وقالت وانت كمان بالنسبة لي متي، انت وابوكي. بس وقفتك علشان اتأكد ان انت سيلة، لان قالوا ان انت اتشليتي ومش بتقدري تتحركي. اكيد كانوا بيكدبوا عليا. قلت لها لا يا ستي، ما كانوش بيكدبوا عليك ولا حاجة. انا فعلا مريت بتجربة صعبة قوي، وبالفعل قعدت على كرسي متحرك لفترة، بس الحمد لله زي ما انت شايفة كده انا دلوقتي بقيت كويسة، وده بفضل ربنا. عاوزة تعرفي حاجة تاني؟ قالت لي يا ست مش عاوزة اعرف حاجة، ومالك كده شايفة نفسك عليا زي المرحوم ابوك بالظبط؟ قلت لها على فكرة هو لسه عايش وما ماتش. ضحكت وقالت بس هو بالنسبة لي ميت، وميت من زمان قوي. يلا ياخد سكة السلامة. مشيت بعد ما حرق الدم بكلامها. قعدت اقول لنفسي معقولة في ام في الدنيا تبقى بالقساوة دي؟ في ام تعمل كده مع بنتها وتكلمها بالطريقة البشعة دي؟ انا ما شفتش في حياتي كده. انا مش عارفة انا عملت ايه في دنيتي علشان اتعامل بالطريقة السخيفة دي. كبرت دماغي ورحت لوائل المستشفى. اول ما دخلت عليه مكتبه استغرب قوي. قال لي ايه يا بنتي، انت جاية كده ومش خايفة ان حد يشوفك؟ لا وكمان جاية بالنهار، انت ناوية تعملي مشكلة لنفسك ولا ايه؟ مش اتفقنا ان انت هتفضلي تعبانة قدامهم شوية لغاية ما تكشفيهم كلهم؟ قلت له اهدى بس يا وائل، ما هم عرفوا كل حاجة، وعرفوا ان انا بقيت كويسة وان انا مش مريضة. ما تستغربش، على فكرة انا اللي اتكلمت قدام عمي اتكلمت غصب عني، لانه كان عاوز يجوزني واحد شغال عنده. علشان كلام الناس ما قدرتش اسكت بصراحة واتكلمت. قال لي طيب خلاص مش مهم يا ست الكلام ده دلوقتي، المهم عندي ان انت تخلي بالك من نفسك كويس قوي، وتخلي بالك من كل الناس اللي حواليكي. ما تخليش حد فيهم يبيع ويشتري فيك مرة تانية يا سيلة. اوعي يا بنتي تتجوزي غصب عنك، انا مش هتحمل اشوفك بتتأذي ابدا. ابتسمت وقلت ما تحرمش منك يا وائل، انت بجد مش قريب ولا حاجة، بس انت اجدع واحد شفته في حياتي، واكتر واحد وقف جنبي في المحنة اللي انا مريت بيها. انا عمري ما هنسلك ده ابدا، عمري ما هنسلك اللي عملته معايا. المهم قول لي بقى يا سيدي، عملت ايه في الفلاشة اللي اخدتها مني امبارح؟ ويا ترى لقيت فيها ايه؟ قال لها فلاشة ايه؟ قصدي يعني الفلاشة اللي انا اخدتها منك. اسكتي يا سيلة، مش طلعت بايظة وما فيهاش اي حاجة. قلت له مالك كده يا وائل، شكلك اتغير واتوترت، هو انت بتتكلم بجد ولا الفلاشة فيها حاجة انت مش عاوز تقولي عنها؟ انا متأكدة ان الفلاشة دي فيها حاجة خطيرة. قال لي لا طبعا يا بنت بتكلم بجد، ولو انت مش مصدقاني ممكن اجيبها لك وتشوفها بنفسك لو حابة يعني. قلت له طيب خلاص يا ابني انا مصدقاك. المهم انا اتخنقت قوي من قعدة البيت، لان بقالي فترة ما بخرجش. ايه رأيك لو نخرج نتمشى شوية النهاردة؟ قال لي يا ستي تعالي يلا نخرج، انا كده كده ما عنديش شغل كتير، يلا بينا. في اليونان رأفت كان بيتكلم في التليفون. قال له ايوه يا عصام، ايه الاخبار؟ انت بتقول ايه؟ هو كويس وابن ناس؟ طيب هو ده المطلوب، خلاص بقى يا حبيبي مع السلامة. قفل رأفت وكان مبسوط قوي. اما عصام كان متضايق، قعد يقول لنفسه انا اصلا لسه ما كملتش كلامي، مش يمكن لو عرف ان هو كان طليق بنته سيلة اكيد كان هيبقى له رأي تاني. انا مش عارف هيكون بينهم شغل ولا نسب ولا ايه بالظبط، انا مالي، هو حر، ما هو اللي دايما كده مستعجل وما بينتظرش لما اكمل كلامي. رأفت كان مبسوط واتصل على كريم، قال له الخطوبة بكرة ان شاء الله، جهز نفسك يا كريم يا ابني. ابتسم كريم وقال له ماشي يا عمي انا هظبط حالي. وقفل مع رأفت وقال لنادر بقول لك ايه، الخطوبة اتحددت، هنعملها بكرة ان شاء الله، عاوزك بقى تظبطني، انا بقى العريس المنتظر. استغرب نادر وقال له اللي يشوفك وانت فرحان قوي كده يا كريم يقول ان انت ما كنتش مجروح ولا انت واحد مطلق يوم فرحك. وقبل ما يكمل كلامه كريم اتعصب وقال له وبعدين معاك بقى يا نادر، انت ايه يا ابني ما بتحبش تشوفني مبسوط ولا ايه؟ انا بحسك بتبقى قاصد ان انت تجرحني، وانا قلت لك قبل كده مليون مرة
إن سيلا دي صفحة وأنا قفلتها من حياتي خالص. خليني بقى أبدأ حياتي على نظافة. أنا اللي شفته منها كتير قوي. كنت قاعدة مع وائل في كافيه وبقول له أنا قررت إن كريم ده هيكون صفحة في حياتي ولازم أقفلها. اللي زيه ما ينفعش إن أنا أزعل عليه أكتر من كده. قلت له طيب يا وائل، لو أنت مكاني في الموقف ده كنت هتتصرف إزاي؟ قال لي بصراحة كنت أخدت نفس القرار اللي أنت أخدتيه دلوقتي وبدأت حياتي من أول وجديد. أصل الحياة ما بتوقفش على أي حد يا سيلة، وياما ناس كتيرة قوي كانوا مرتبطين وبيحبوا بعض لكن مش بيكملوا سوا، يا إما بينفصلوا أو حياتهم كلها بتبقى مشاكل. وبعدين يا ستي بكرة ربنا هيعوضك باللي أحسن منه مليون مرة، هيعوضك باللي يحبك ويقدرك بجد. قلت له تصدقني لو قلت لك إن أنا خلاص مش عاوزة أتجوز ولا حتى الموضوع ده في راسي خالص ولا حابة حتى إن أنا أفكر فيه. أنا بصراحة حابة في الفترة اللي جاية إن أنا أركز في مستقبلي وبس. أنا عاوزة أعمل لنفسي شخصية وكيان الكل يكون مبهور بيها. أنا عاوزة أعمل مشروع العالم كله يتكلم عنه. أنا نفسي أشتغل قوي وأشغل نفسي عن كل التفاهات دي بحاجة أكون ناجحة فيها. قال لي طيب إيه رأيك بقى لما نفكر في مشروع مع بعض؟ مشروع أنت تعمليه ويا ست أنا ممكن أقف جنبك وأساعدك كمان. إلا قوليلي إيه هي أكتر حاجة بتحبيها، أكتر حاجة بتحب تعمليها في حياتك ومتأكدة إن أنت هتنجحي فيها؟ قلت له بصراحة أنا بحب الطبخ قوي. أنا طول عمري بحب أطبخ وبدخل المطبخ وبخترع أكلات جديدة. أنت عارف يا وائل إن أي حد بيدوق الأكل بتاعي بيكون مبهور بيه، ودايما بعمل حاجات جديدة. الناس دايما كانوا يقولوا إن الأكل بتاعي ما دقوهوش في أي مطعم في العالم. قال لي طيب ما كويس قوي، يعني أنت كده في حاجة مميزة فيها. لو عملنا مطعم أكيد هتنجحي فيه وأكيد برضو العالم كله هيتكلم عنه. قلت له أنا نفس المطعم بتاعي أقدم فيه وجبات ما بتتقدمش في أي مكان تاني، بس أنت عارف مشروع زي ده مشروع كبير قوي ومحتاج راس مال كبير، وأنا بصراحة مفيش معايا أي حاجة دلوقتي. قال لي بصي أنا ممكن أساعدك بمبلغ معايا وأنت يا ست تطلبي الباقي من عمك، ما أنت برضو زي بنته وأكيد عمره ما هيقولك لأ، واعملي المشروع بتاعك وانجحي. أنا متأكد إن أنت هتبقي أحسن واحدة في الدنيا عندها مطعم. بس أنت يا سيلة لازم تشتغل على نفسك، ما توقفيش حياتك على أي شخص في الدنيا. العالم كله ما يسواش إن أنت توقفي حياتك علشانه. ابتسمت وشكرته. كنت متحمسة أول المشروع. قضيت وقت حلو مع وائل ورجعت البيت، وكانت الصدمة لما دخلت البيت لقيت مرات عمي ماسكة شنطة ملابس وواقفة. قلت لها ايه ده؟ هو انت مسافرة يا طنط ولا ايه؟ ما ردتش عليا، وشوية ولقيت عمي هو كمان قدامي ومعاه شنطة سفر. قلت له ايه ده؟ هو انت كمان مسافر يا عمي؟ مالكم انتوا الاتنين ساكتين ليه ومحدش فيكم بيرد عليا؟ عم قال لي انت اللي هتسافري يا سيلة. قلت له اسافر فين وليه؟ انا بصراحة مش فاهمة اي حاجة، وبعدين مين قال لكم ان انا عاوزة اسافر اصلا؟ قال لي هتسافري فين؟ بصراحة انا مش عارف، بس انت بقى مش هتعيشي معانا في البيت ده من النهاردة، وكفاية اول لغاية كده. انا اتحملتك كتير، ودي يا ست شنطتك وفيها كل حاجاتك الخاصة، وما شوفش وشك هنا مرة تانية. ردت منيرة وقالت انت يا اختي جبتلنا العار. الناس كلها قاعدة تقول ايه اللي خلى جوزها يطلقها يوم فرحها، وايه اللي خلى امك كمان تدخل السجن، وابوك يطفش ويسيبكم، وعمك خلاص ما بقاش قادر يتحمل كلام الناس، ولا انا كمان عدت قادرة اتحمل. وبعدين يا اختي احنا عندنا بنت وعاوزين نفرح بيها، يرضيكي يعني ان اي عريس يجي لبنتنا يسمع عنك الكلام اللي زي الزفت ده ويهرب؟ انت كده يا اختي موقفة حالها. يلا يا حبيبتي من غير ما ترد اطلعي بره البيت وما نشوفش وشك هنا مرة تانية. كنت واقفة ومصدومة مش قادرة اصدق الكلام اللي انا بسمعه. قلت لهم هو في ايه يا جماعة؟ طيب انا هروح فين دلوقتي؟ انا ماليش غيركم في الدنيا، هروح عند مين يا عمي؟ ما انت عارف ان انا ما بحبش حد قدك، معقولة عاوز تطردني من بيتك؟ وبعدين البيت ده اللي اعرفه ان بابا له فيه وجده قال لي الكلام ده. وقبل ما اكمل كلامي عم قاطعني وقال لي لا يا حبيبتي ما تتعشميش في حاجة، ابوك اصلا ملهوش ميراث عندنا، وانت بقى كمان ملكيش اي حاجة، يلا يا اخت اطلعي بره. وقبل ما يكمل كلامه فجأة سمعت صوت واحد غريب، واحد دخل البيت قال ولا انت كمان يا استاذ سيد لك ميراث؟ اعرفكم بنفسي، انا مدحت نصر المحامي،
بتاع المرحوم والدك، وقبل وفاته بأسبوع كتب وصيته عندي، وانا اتصلت بحضرتك وبلغتك بكل حاجة. عم اتعصب قوي، قعد يقول لنفسه ايوه انت بلغتني بكل حاجة، بس ايه اللي جايبك دلوقتي يا غبي؟ انا خلاص كنت بحضر ان انا هخلص من الزفتة دي وتموت وارتاح منها. رد المحامي وقال له هو حضرتك سرحان في ايه يا استاذ سيد؟ انا بكلمك. رد عمه وقال له انا معاك يا استاذ مدحت، اتفضل واتكلم وقول عاوز تقول ايه. رد مدحت وقال له غريبة قوي، انت بتقول لي اتكلم، ما انت عارف كل حاجة وعارف انا هقول ايه بالظبط. مش انا كلمتك قبل كده في التليفون وحكيت لك عن الوصية؟ كنت واقفة ومش فاهمة اي حاجة ولا مركزة غير في ملامح مرات عمي اللي كانت واقفة ومتوترة، وعمي اللي ما بقاش على بعضه خالص. حقيقي انا ما كنتش فاهمة اي حاجة. فقت من سرحاني على صوت المحامي اللي بيقول لي المرحوم جدك كتب كل املاكه باسمك يا سيلة، وانا بلغت عمك بالكلام ده، وجيت النهاردة علشان اسلمك الاوراق اللي تثبت ملكيتك لكل حاجة كانت ملك جدك في البيت ده، والفلوس اللي في البنك كلهم بقوا باسمك يا سيلة. كنت واقفة ومش قادرة استوعب اللي بيحصل، وفي نفس الوقت كنت فرحانة قوي. معقولة جد عمل كده؟ يبقى هو السبب اللي خلى عمي اتغير الفترة اللي فاتت من ناحيتي. مرات عمي بصيت لي بغيظ، عمي كمان ما كانش طايقنا خالص. المحامي قرب مني وقال لي اتفضلي يا أنسة سيلة، دي كل الأوراق اللي معايا اللي تثبت ملكيتك للبيت ده وللفلوس اللي موجودة في البنك كلها. كل أملاك جدك بقت باسمك انتي، ويا ريت تعدي عليا في المكتب ضروري، لأن في شوية حاجات لازم نتكلم فيها بخصوص الوصية بتاعت جدك، ويبقى كده أنا عملت كل اللي كان مطلوب مني من المرحوم جدك. ومش عارف أقولك إيه يا بنتي، أقولك مبروك ولا البقاء لله؟ قلت له والدوام لله يا أستاذ مدحت، والله يبارك فيك وشكرا قوي إن أنت جيت في الوقت ده. مش المحامي أما عمي ظهر على حقيقته قدامي، قال لي بنت انتي أنا بقولك إيه، لازم بقى تعملي لي تنازل عن كل الأملاك دي. هو أنا أتعب واشقى العمر كله وفي الآخر أبويا الله يسامحه يكتب لك انت كل حاجة؟ الكلام ده هيبقى على جثتي، ما تخلينيش أتعامل معاك بطريقة ما تحبهاش. قبل ما يكمل كلامه رن تليفونه وخرج يتكلم بره، وكان متعصب قوي. قعد يقول أيوة يا زفت انت، خلاص روح شوف رزقك في حتة تانية، روح يا أخويا بعيد عني، الخطة خلاص فشلت، بوظها الزفت المحامي، يلا سلام بقى دلوقتي. وقفل عم التليفون. قعد يقول لنفسه ربنا ينتقم منك يا مدحت الزفت انت، كان زمان طاردها من البيت، والقاتل اللي انا مأجره خلص عليها وخلصنا منها، وكان كل الميراث هيتنقل ليا. اشوف فيك يوم يا مدحت، منك لله. مسكت شنطتي وطلعت على اوضتي، كنت فرحانة قوي، كنت ببكي من كتر الفرحة، لان جد الله يرحمه ما نسانيش حتى وهو ميت. كنت حزينة قوي لما عرفت عم على حقيقته، بس خلاص انا من النهاردة هتعامل معاهم زي ما بيعملوا معايا بالظبط، كلهم عندي ما بقوش يسووا اي حاجة بعد ما خلاص كان هيطردوني بره الشارع. في اليونان كانت حفلة خطوبة كريم وماريا، اللي كانت واقفة ومبسوطة قوي، ما كانتش مصدقة ان هي واقفة جنب كريم حبيبها. طول الوقت كريم كان واقف بيبص لها وكان مبتسم، لانه في الوقت ده كان شايفها سيلة. قال لها تعرفي ان انا بحبك قوي. وقتها استغربت، قعدت تقول لنفسها يا ترى يقصدني انا ولا شايفني مين بالظبط؟ قالت له هو انت تقصدني انا يا كريم؟ انا ماريا. كريم فجأة ركز في ملامحها ولقاها مش سيلة، ابتسم وقعد يقول لنفسه مش لازم اجرحها في يوم زي ده. قال لها ايوه طبعا يا حبيبتي، اقصدك انتي، امال يعني هكون قصد على مين؟ ما انت خلاص بقيتي خطيبتي وحبيبتي ومش شايف في الدنيا غيرك. شوية وجه نادر وقال له مبروك يا صاحبي، عقبال الليلة الكبيرة ان شاء الله، تعال معايا بقى يا كريم لان عاوزك في موضوع مهم. كريم استأذن من ماريا وراح مع نادر. قال له في ايه يا نادر؟ انا حاسس ان انت عاوز تقول حاجة من بدري. نادر قال له اسمعني كويس قوي يا كريم، اوعى تجيب سيرة لماريا ولا لباباها ان انت لسه مطلق، ومن غير ليه يا صاحبي علشان عارفك هتقعد تسأل وتستفسر. رد كريم وقال له ما انا لازم اعرف واسأل، هو في ايه وليه ما قلهمش الحقيقة؟ طالما انا داخل على جواز انا مش عاوز اخدع الناس. انا لاحظت ان انت مش عاوزنا اقول لهم من يوم ما رحنا عندهم البيت علشان نطلب ايد ماريا للجواز. هو في ايه يا نادر بالظبط؟ رد نادر وقال له
بص يا ابني، رأفت ده واحد مصري، عاداته وتقاليده زي ما هي ما اتغيرتش، وبعدين هو من الناس بتوع زمان، هيقعد بقى يقولك ايه السبب اللي خلاك تطلق مراتك يوم الفرح ومش عارف ايه. وبقولك ايه، طالما انت بقى عاوز تتجوز وتنسى اللي فات وقررت ان انت تعيش حياتك وتستقر هنا، يبقى لازم تنسى الماضي باللي فيه. رد كريم وقال له بس انا مش عاوز اعيش هنا العمر كله يا نادر، انت عارف انا بحب بلدي قد ايه، واكيد لما هتجوز هاخد ماريا وارجع على مصر، انا مش هقعد هنا كتير، وعندي فكرة مشروع حلوة قوي وقلت عليها الرأفت، احتمال يوافق وننزل كلنا مصر قريب. على العموم مش هقول لهم حاجة دلوقتي، بس تعرف ان انت طلعت جدع قوي يا نادر، انت صاحب صاحبك بجد، عقبال بقى يا سيدي مفرح بيك. حضنوا بعض هما الاتنين وكملوا حفلة الخطوبة. فتحت اللابتوب بتاعي ولقيت رسالة من ماريا بتقول لي سوري يا حبيبتي، بعد ما بعتلك الصورة اكتشفت ان هو مش حلو فيها. بقولك ايه، انا عريسي احلى من الصورة بكتير، فقررت لما انزل مصر هعرفك عليه وتشوفيه على حقيقته احسن من الصورة. قرأت الرسالة، ما كانتش بالنسبة لي امر مهم، لان ماريا دي بالنسبة لي مجرد صديقة سوشيال ميديا مش اكتر. قلت مش مهم وكبرت دماغي وبعت لها قلب وخلاص. شوية وسمعت صوت عالي قوي، وكانت خناقة بين عمه ومراته. نزلت اشوف ايه اللي بيحصل، لقيتها متعصبة وبتقول له لا بقولك ايه، انت مش قادر على بنت مفعوصة زي دي تقوم تتعصب عليا انا؟ لا يا حبيبي، انا ماليش دعوة، يا اما تاخد حقك من بنت اخوك يا اما تطلقني. قال لها اهدي وانا بقى هعرف اخد كل حاجة منها، هاخد كل حاجة وبسهولة، بس اهدي شوية، العصبية بتاعتك دي مش هتوصلنا لأي حاجة. كنت واقفة من بعيد بسمعهم. لما عمي قال الكلام ده صدمتي فيه كانت كبيرة قوي، وجريت على اوضتي قعدت اقول لنفسي شكل كده هشوف ايام ما يعلم بها الا ربنا، بس انا بقى لازم اكون قدهم واقف قصادهم في اللي جاي. وبدأت افكر في مشروعي اللي اتفقت عليه مع وائل. ماما كانت واقفة مع خلف في المحل، قال لها فكرت بقى يا عروسة، شكلك النهاردة مبسوطة وهتقولي ان انت موافقة على الجواز مش كده برضو؟ ردت ماما وقالت هو انا يعني لو مش موافقة يا حاج كنت خرجت معاك؟ ايوه يا سيدي موافقة، هو انا يعني هلاقي احسن منك يا حاج خلف؟ قال لها يا فرج الله، ايه الحاجات الحلوة دي، ده احلى فرحة دي ولا ايه؟ انا خلاص كلها ساعات وهتصل بالمأذون وهيخليه يجيب معاه 2 شهود ونروح احنا الاتنين الشقة بتاعتي. ابتسمت وقالت ما تكسفنيش بقى يا حاج. وائل كان قاعد في اوضته وفي ايده الفلاشة، قاعد يقول لنفسه يا ترى اعمل ايه بالفلاشة دي، اخبيها فين؟ بصراحة كريم كان عنده حق ان يطلق سيلة يوم فرحهم، اكيد اي راجل مكانه لو شاف الحاجات اللي انا شفتها دي كان هيتصرف زي كريم بالظبط. بس سيلة دي مظلومة، اللي انا متأكد منه ان هي ما ذنبهاش اي حاجة في الحاجات اللي انا شفتها دي، اكيد في ملعوب كبير قوي بيتعمل على البنت الغلبانة دي. انا لازم اوقف جنبها، واكيد الايام الجاية هتعرفني مين المجرم الحقيقي اللي ورا كل الحاجات دي. لوزة كانت متعصبة، قعدت تقول حتى منيرة لما رحت لها مفيش عندها حاجة، هتكون راحت فين بس يا ربي؟ انا خايفة اي حد يلاقي الفلاشة دي واروح في 60 داهية. وصلت ماما مع خلف الشقة واستغربت قوي لما لقت الشقة فاضية، ما كانش في اي حد موجود. بصت له وقالت هو فين المأذون والشهود يا حاج؟ قال لها ادخلي بس، زمانهم جايين دلوقتي، مالك كده خايفة ليه؟ هو انا هاكلك ولا ايه يا نهى؟ ادخلي يا ستي، احنا مستغيرين على الحاجات دي. دخلت وكانت خايفة قوي، قلبها كان مقبوض. قرب منها وقال لها ايه رأيك في الشقة؟ تعالي بقى لما افرجك عليها كلها، الشقة واسعة قوي واكيد هتعجبك. اتعصبت وقالت بقولك ايه، هو فين المأذون والشهود؟ انت شكلك كده بتضحك عليا، انت فاكرني سلعة رخيصة ولا ايه؟ قال لها بالظبط كده، هو انت يعني فاكرة نفسك غالية؟ ما بلاش اتكلم احسن يا نهى وخليني ساكت. انت فاكرة ان انا هتجوز واحدة زيك رد سجون؟ لا طبعا يا حبيبتي، انا اصلا متجوز 4 ستات، بس بصراحة كده نفسي راحت عليكي، قلت بقى لما اجيبك معايا هنا اكيد ليا سكة، ويا ستي هديك اللي انت عاوزاه، لكن بصراحة انت ما تنفعيش معايا للجواز. اتعصبت عليه وضربته، قالت له انت راجل قليل الادب وكذاب كمان، منك لله. مسكها بقوة لكن قدرت توقعه على الارض وضربته على دماغه بالفازة وسابته غرقان في دمه، وطلعت تجري في الشارع. كانت بتبكي، قعدت تقول لنفسها
أنا لازم أروح عند صابرين دلوقتي، حتى لو طلبت مني أي حاجة لازم أعملها. كفاية أول اللي حصل لي لغاية دلوقتي، أنا مش عارفة إيه اللي بيحصل لي ده بس يا ربي. نادر كان قاعد في أوضته وكان فاتح اللابتوب وبيتكلم في التليفون، وكريم كان داخل يغني. نادر ما كانش واخد باله من كريم. كريم لما بص على اللابتوب شاف اللي صدمه وقال بعصبية وبصوت عالي: نادر، مش دي صورة سيلة؟ هي بتعمل ايه عندك على اللابتوب بتاعك؟ نادر قفل المكالمة اللي كانت معاه واستغرب وقال له: سيلة مين؟ قصدك سيلة طليقتك يعني؟ طيب وايه اللي هيجيب صورتها عندي على اللاب بتاعي؟ يا ابني ما تركز شوية، اللاب ده بتاعك انت، هو في ايه يا كريم؟ كريم مسك اللابتوب وقال: ايوه فعلا ده بتاعي، بس انت فاتحه ليه دلوقتي؟ رد نادر وقال له: لا اله الا الله، مش انا برضو اللي فتحته، انا لقيته مفتوح. شكلك كده بقيت تنسى كتير قوي يا صاحبي. بقولك ايه يا كريم، ركز شوية، ما ينفعش التصرفات بتاعتك دي. كريم قال له: خلاص يا نادر، انا فعلا ما كنتش واخد بالي، ما تزعلش مني بقى. وبعدين ازاي انا اصلا افكر فيك كده؟ انا اسف يا صاحبي. ابتسم نادر وقال له: عادي ولا يهمك، بس يا ريت بعد كده تبقى تركز في اللي جاي يا عريس. المهم انا هستأذنك لان رايح مشوار مهم. خلف فاق من الخبطة، قعد يقول لنفسه: يا دماغي، ادي اخرة اللي يمشي ورا الستات. طيب ماشي بقى، انا يحصل لي كده، انا هوريك هعمل فيك ايه، انا يتعمل فيا كده. يعني يا نافوخي. وصلت ماما عند صابرين صاحبتها وفضلت تبكي وتقول: ارجوك يا صابرين انقذيني، انا هروح في 60 داهية، لازم تلحقيني يا حبيبتي. استغربت صابرين وقالت: اهدي يا نهى، هو ايه اللي حصل لك ومالك كده بتبكي؟ طيب ادخلي البيت واستريحي، استنى هجيبلك حاجة تشربيها. اهدي شوية بقى يا نهى وبطلي عياط. وراحت علشان تجيب لها حاجة تشربها. في الوقت ده انا كنت في اوضتي بجهز نفسي علشان اروح البنك اسحب منه مبلغ علشان ابدأ بيه المشروع بتاعي. وانا نازلة لقيت مرات عمي قدامي بتقول: على فين يا اختي؟ رايحة فين على الصبح كده؟ قلت لها: على البنك، اصل رايحة اسحب فلوس من حسابي اللي جد حبيبي سابهم لي، تحب اجيبلك معايا حاجة حلوة من بره؟ اتعصبت وقالت: ولا حلوة ولا وحشة، مش عاوزة من وشك حاجة يا اختي، يلا غوري في 60 داهية، إلها تروحي ما ترجعي يا بعيدة. مشيت ولا أكني سمعت منها أي حاجة وكبرت دماغي منها، ما هي طول عمرها بتكرهني، ايه الجديد في كده يعني؟ شوية وصحى عمي قال: في ايه يا منيرة؟ صوتك عالي ليه كده على الصبح؟ قالت له: هيكون في ايه غير بنت اخوك واللي بتعمله فينا؟ البنت يا اخويا رايحة تسحب فلوس من البنك ومعرفش هتسحبهم ليه، مصيبة لا يكون حد بيضحك عليها وعاوز يسرق منها الفلوس دي. قال لها: طيب انت ليه ما وقفتهاش؟ مستنية لما تحصل مصيبة يعني ولا ايه؟ المشكلة ان الفلوس فعلا بقت باسمها، حتى لو وقفتيها ما كناش هنستفيد اي حاجة. قالت له: يا اخويا هو انت هتغنى وترد على نفسك ولا ايه؟ خلينا قاعدين مستنيين لما ترجع ونشوف هتعمل ايه بالفلوس اللي هتسحبها دي. وعلى رأي المثل المال السايب بيعلم السرقة. قال لها: يا ولية كفاية بقى، انا تعبت من كلامك ده، قلتلك خلاص انا هتصرف، اسكتي بقى وروحي شوفي بنتك عاملة ايه دلوقتي، انا زهقت من العيشة دي، انا حاسس ان انا هطق. وصلت البنك وسحبت مبلغ علشان ابدأ بيه مشروع المطعم بتاعي، واتصلت على وائل واتقابلنا في الشارع. قال لي: انا مبسوط قوي بأول خطوة هتعمليها يا سيلة. ايوه كده، لازم بقى تركزي في مستقبلك وشغلك من هنا ورايح. قلت له: طبعا اكيد يا وائل، انا هركز في شغله وبس. بالنسبة بقى للمكان، ما تعرفش مكان يكون كويس كده اقدر ابدأ فيه المشروع بتاعي والفلوس اهي موجودة، يعني كله هيبقى تمام. قال لي: اعرف مكان كويس قوي. تعرفي انا بقالي فترة لما اتناقشنا في الفكرة بتاعتك وانا حاطط عين على المكان ده، انا بقى هكلم صاحبه وهبقى اقولك علشان نروح نشوفه مع بعض. قلت له: ماشي يا وائل، تسلم يا رب، انا مش عارفة من غيرك كنت هعمل ايه. انا بقى هرجع البيت دلوقتي، الا بقولك ايه رأيك لما تاخد الفلوس معاك تخليها معاك؟ بصراحة انا خايفة ارجع بالفلوس دي البيت الحيزبونة مرات عمي تسرقهم مني. قال لي: ماشي يا سيلة، هاتيهم وربنا يكفيك شرهم، يلا بقى ارجع البيت، خلي بالك من نفسك. ودعت وائل ومشيت. وانا ماشية كنت حاسة بحاجة غريبة قوي، كأن كان في حد ماشي ورايا. كنت مستغربة، كل شوية بص ورايا وحاسة بخطوات، بس الشخص اللي كان ماشي ورايا كان بيختفي. مجرد ما دخلت البيت لقيت مرات عمي دخلت في نفس الوقت. عرفت وقتها ان هي اللي كانت بتراقبني.
قالت لي يا حلاوتك يا اختي، بقى يا بنت بتاخدي الفلوس من البنك عشان تديها للدكتور بتاعك؟ ده انا شفت كل حاجه وبنفسي. انطقي يا بنت وقوليلي انت بتعملي ايه مع الدكتور ده وخلاكي تديله المبلغ ده كله؟ منك لله لا يكون بيضحك عليك يا بنت. انا شايله همك، قوليلي، انا خايفه عليك يا سيله، انت برضو ما عندكيش خبره في الناس. قلت لها لا يا شيخه، من امتى بقى وانت شايله همي يا مرات عمي؟ ان شاء الله انت كده هتفضلي تكدبي عليا كتير. انت اصلا ولا مره كنت شايله هم في حياتك، ولا عمرك حبيتيني ولا عملتيني كأن بنتك. شيلي بقى وش الملاك اللي انت رسماه ده، ما بقتش اصدقه خلاص. اما بقى بالنسبه للفلوس، انا يا ست ما بعملش اي حاجه غلط، انا هبدأ في المشروع بتاعي وما يخصكيش. وبصراحه مش هقولك المشروع ده هيكون ايه بالظبط، عن اذنك بقى. كنت لسه همشي، مسكتني مرات عمي من ايدي، قالت بسم الله ما شاء الله، والله يا اختي وبقى ليك لسان وبتعرفي ترد عليا يا بت، ده انت قلبك بقى جامد قوي، ده انت كنت قطه مغمضه. صحيح الفلوس بتغير النفوس، وانت اتغيرت قوي يا بنت نهى. قلت لها ايوه انا اتغيرت، لان لقيت البراءه مش نافعه مع الناس اللي زيكم، قلت لازم ابقى شبهكم. وبعدين انا اسمي سيله مش بنت نهى. ويلا بقى عن اذنك، انا هروح انام شويه لان عنده مشوار مهم كمان ساعتين. ايوه صحيح نسيت اقولك يا مرات عمي، هي عنود بنتك الحلوه الاموره عامله ايه دلوقتي؟ قالت لي وانت من امتى بيهمك عنود يا اختي؟ هي كويسه واحسن منك مليون مره. يلا يا اختي غوري من وشي علشان مش طايقاكي، ومش هسيبك في حالك يا سيله، والفلوس دي لازم ترجع لنا من تاني. ضحكت وقلت لها الشاطر يا مرات عمي اللي بيضحك في الاخر. يلا باي باي يا طنط. ماما كانت واقفه وبتبكي وقاعده تقول ارجوك يا صابرين خلينا عندك هنا في البيت، والله مش هعملك اي مشاكل. بصي انا مستعده اقتل الراجل اللي قلت لي عليه، انا خلاص سلمت. في الوقت ده كان داخل خالد جوز صابرين، لما سمع كلام ماما اتعصب قوي وقال راجل مين ده يا صابرين اللي بتحكي عنه الست دي؟ اتكلمي يا صابرين. ردت صابرين وقالت تعالى بس يا حبيبي وانا هفهمك كل حاجه. واخدته على جنبه وقالت ده خطه انا كنت عاملاها على نهى علشان تمشي من البيت، مش انت اللي قلت لها مشيها؟ فقلت لها يا اما تقتلي يا اما هتتقتلي، ووريتها صوره واحد حتى انا معرفوش هو مين. هو ده اللي حصل والله يا حبيبي، وكل ده عملته علشان امشيها من البيت زي ما انت كنت عاوز بالظبط. وهي رجعت تاني وبتستنجد بيا، تقريبا كده عندها مشكله كبيره، وبصراحه انا حاسه ان انا لازم اساعدها المره دي. قلت ايه يا خالد؟ الله خلاص تمام، اللي تشوفيه يا صابرين اعمليه، انا واثق فيك وفي تصرفاتك كويس قوي، وعارف ان قراراتك كلها بتبقى صح. يلا بقى يا حبيبتي انا هروح استريح شويه لان راجع تعبان من الشغل، ولو حاسه ان راحه صاحبتك هتكون هنا انا ما عنديش اي مانع ان هي تفضل، بس تخلي بالك منها كويس قوي وتراقبيها، احنا مش ناقصين مشاكل من الناس السوابق دي. قالت له طول عمرك قلبك كبير يا حبيبي وبتساعد الكل، ربنا ما يحرمنيش منك يا رب. رجعت صابرين وقعدت مع ماما، قالت لها بصي يا نهى انت كنت هتعملي لي مشكله دلوقتي بيني وبين جوزي، وبصراحه كده انا ما كنتش عاوزاكي تقتلي ولا حاجه، هو انت يعني شايفاني شيخه منصر ولا ايه؟ انا بس كنت بقولك كده علشان امشيكي من البيت وخلاص الموضوع خلص. الا قوليلي هو انت حصلك ايه بالظبط؟ ردت ماما وقالت بصراحه انا محتاجالك قوي، انا بعد ما سبتك هنا رحت اجرت شقه بالفلوس اللي اخدتها منك وبدات اشتغل في محل ملابس، بس الراجل صاحب المحل طلع مش كويس خالص. وحكت لها ماما عن كل حاجه حصلت معاها. صابرين في الوقت ده اتعاطفت معاها وصعبت عليها ماما قوي، قالت لها طيب بصي انا هخليكي هنا عندي في البيت علشان تخدمي ولادي، بس مش عاوزه اي مشاكل يا نهى، انت فاهمه؟ وقعدت تقول لنفسها يا ربي ده نهى دي لسه حلوه قوي، انا خايفه على جوزي منها، بس اكيد هو بيحبني ومش هيبص لواحده زي دي، ده برضه مهما كان سوابق. ردت ماما وقالت ما تقلقيش يا صابرين يا حبيبتي، انا عارفه انت بتفكري في ايه كويس قوي ومش عاوزاكي تقلقي خالص من الناحيه دي، انا مش هعمل اي حاجه تضايقك، صدقيني يا صابرين، انا بس عاوزه اعيش في مكان واكون مطمنه، اوعدك ان هعمل كل حاجه انت عاوزاها. كنت قاعده في اوضتي وفاتحه النت ولقيت رساله من ماريا بتقولي ايه ده انت اونلاين؟ كويس قوي، انت وحشتينا قوي يا سيله. قلت لها وانت كمان يا حبيبتي وحشتيني، عامله ايه دلوقتي؟ مش هتيجي مصر قريب ولا ايه؟ عاوزين نشوفك بقى، مش قلت ان انت اتخطبت لواحد مصري؟
قالت له قريب قوي يا روحي، هاجي انا وكيمو خطيبي. صحيح ما قلتلكيش، هو انت متجوزة؟ قلت لها لا لسه يا حبيبتي. قالت له عقبالك ان شاء الله، اسيبك بقى دلوقتي هروح اشوف بابا لانه بينادى عليا، باي بقى يا سيلة. وقفلت معايا. قلت لها باي وقفلت معاها. بس اللي لفت انتباهي كلمة كيمو. معقولة يكون قصدها كريم؟ بس لا طبعا. انا بفكر ازاي؟ اكيد اللي بيحصل ده صدفة. هو يعني مفيش كريم ولا كيمو غير كريم اللي انا كنت متجوزاه؟ ولا هي علشان يعني من اليونان هبقى افكر بالطريقة دي؟ اكيد مش هو يعني مفيش كريم في الدنيا غيره ولا ايه؟ انا الوقت سرقني اول ما نمتش، لما انام شوية وارتاح علشان بكرة اقوم ادور على الشغل الجديد بتاعي. لسه كنت هنام وسمعت صوت صراخ في البيت. نزلت اشوف في ايه، لقيت مرات عمي بتعيط وتصرخ وقاعدة تقول بنت بتروح مني، بنت حبيبتي، الحقنا يا سيد، هات الدكتور وبسرعة. قلت لها في ايه؟ مالها عنود يا مرات عمي؟ وبصيت لعنود ولقيتها بتبكي وكانت قاعدة بتقول رجلي يا ماما مش قادرة، رجلي بتوجعني قوي، الحقيني اخيانا انا حاسة ان انا هموت، الحقوني وبسرعة مش قادرة. قربت منها وقلت هو في ايه يا عنود؟ انت كويسة؟ طيب مالك؟ احكي لي في ايه؟ قالت له مش كويسة ابدا يا سيلة. ايوه انا مش كويسة، انا تعبانة قوي، رجلي مش حاسة بيها يا ناس، انا هموت، يا ماما. شوية ولقيت عمي جه وكان معاه الدكتور. استغربت هو ازاي جه بالسرعة دي؟ خرجت بره الأوضة انا وعمي. اما مرات عمي كانت مع الدكتور وعنود، واحنا كنا واقفين منتظرين الدكتور هيقول ايه. وائل كان في المستشفى وكان بيتصل عليا وانا ما كنتش برد عليه. قعد يقول لنفسه هو يا ترى في ايه؟ معقولة تكون سيلة لسه نايمة؟ انا مش عارف بقى. وفاق من سرحان على صوت الممرضة وهي بتقوله لو سمحت يا دكتور، في حالة طوارئ ومحتاجين حضرتك ضروري. قال لها انا جاي اهو، وجري بسرعة. وكانت المفاجأة ان هي لوزة، لكن وائل ما كانش يعرفها. قال لها هو انت اسمك ايه؟ واللي حصل لك ايه بالظبط؟ قالت له انا اسمي لوزة، وانا بعدي الطريق وقعت على رجلي، انا معرفش حصل لها ايه، خايفة قوي يا دكتور لا تكون رجلي اتكسرت. قال لها ان شاء الله هتيجي سليمة. بقولك ايه يا مدام لوزة؟ اتعصبت وقالت انسة لو سمحت، ولا حضرتك مش واخد بالك؟ قال لها انا اسف، قصدي يا انسة لوزة. وابتسم وبدأ يكشف عليها. قال لها ما تقلقيش، رجلك من اثر الخبطة حصل لها التواء وبس، لكن هي بخير قوي، هكتبلك على مرهم تستخدميه وهتبقي تمام في خلال كام يوم. قالت له تمام يا اخويا، اذا كان هو ده اللي هيداوي وجع رجلي يبقى كويس قوي. الا بقولك ايه يا دكتور، هو انت ما عندكش حاجة تانية تداوي القلوب؟ اصلا انا قلبي تعبني قوي. قال لها هو حضرتك انا دكتور وبس، مش دكتور قلب يعني، عن اذنك. وازاي بتتكلمي بالطريقة دي؟ انا عندي شغل ومش فاضي. قالت له استنى هنا، انت مالك حمق قوي كده؟ ما انا برضه من ضمن شغلك، ولا انت يا دكتور ليك ناس معينة وخلاص؟ قبل ما تكمل كلامها اتعصب وقال لها انت شكلك كده واحدة فاضية، وبصراحة كده انا مش فاضل لعب العيال ده، عن اذنك يا انسة. مشي وائل وقعد يقول لنفسه ايه الست الغريبة دي، ومال طريقتها في الكلام معايا غبية كده. لوزة قربت من الممرضة، قالت لها بقولك ايه يا حلوة، خد ال100 جنيه دول وقولي لي بقى عنوان الدكتور الحلوة ده، لان بصراحة عاوزة اعرفه. ردت الممرضة وقالت نعم انت بتقولي ايه، وعاوزة تعرفي عنوان الدكتور ليه؟ انت شكلك كده مش مريضة ولا حاجة وعاملة تعبانة. ردت لوزة وقالت طيب ومني كمان 100 كمان، هيبقوا 200، يلا خدوهم بقى وقولوا لي على العنوان بسرعة واكتبوه لي هنا. هتتكلموا ولا اخد الفلوس وامشي؟ ردت الممرضة وقالت ايوه يا ستي هات الفلوس. وكتبت العنوان على الورقة ومشيت لوزة وهي قاعدة تقول لنفسها. وتمت المهمة الأولى بنجاح، ورجعت بذكرياتها لما اتصلت عليها منيرة وقالت بنتي يا لوزة، بقولك ايه، انا هبعتلك صورة الدكتور وعنوان المستشفى، لازم تجيبيلي معلومات كتيرة عنه، وعاوزة كمان اعرف العنوان بتاع بيته، لازم اعرف كل حاجة. الفلوس اللي اخدها من البت سيلة هيعمل بيها ايه؟ يلا يا بنت شغلي دماغك بقى. ردت لوزة وقالت بقولك ايه، انا اصلا اللي فيا مكفيني ومتغاظة قوي، لان لغاية دلوقتي معرفش الفلاشة راحت فين. ردت منيرة وقالت يا هبلة، ما هو طالما مفيش حاجة اتنشرت يبقى احنا لغاية دلوقتي في السليم، خلاص بقى ننسى اللي فات ونركز في شغلنا، يلا يا بت قبل ما يصرف الفلوس. رجعت لوزة من سرحانها على صوت صابرين اللي كانت ماشية بالعربية بتاعتها، وكانت هتخبط لوزة بالعربية. نزلت واتعصبت وقالت
انت يا متخلفة انت طرشة ولا ايه؟ ما بتسمعيش يا بت؟ انا بقالي ساعة بقولك اوعي من قدام العربية، كنت هدوسك. ردت لوزة وقالت نعم يا اختي. تدوسيني ليه يعني؟ هو انا كنت قدامك فار ولا ايه؟ ولا ماليش لازمة في الدنيا؟ ما تفوقي لنفسك يا حبيبتي. هو انت يعني علشان عندك عربية خلاص هتمشي كده تدوسي على خلق الله؟ بقولك ايه، جربي بس تعمليها معايا وشوفي هعمل فيك ايه. اتعصبت صابرين وقالت يخرب بيت صوتك العالي ده، ايه القرف ده بس يا ربي؟ انت ايه يا بنتي؟ راديو واتفتح في وشي مش عاوز يقفل. بقولك ايه، على فكرة بقى انا جوزي ظابط وما بتهددش، ولو عملت فيا اي حاجة انا هوديك في 60 داهية. ضحكت لوزة وقالت ولا حكومة تهم ولا سجن يلم. بقولك ايه يا حبيبتي، هو انت فاكرانها خاف ولا ايه؟ قبل ما تكمل كلامها شافت ماما قعدت تقول لنفسها مش معقولة اللي ماشية هناك دي تبقى نهى. يا نهار ابيض، انا لازم امشي من هنا وبسرعة قبل ما تشوفني. وجريت لوزة من قدام صابرين اللي استغربت وقالت هي مالها البنت دي؟ ليه طلعت تجري بسرعة كده؟ اكيد وراها حاجة دي كمان. وصلت ماما وقالت هو انت واقفة ليه هنا يا صابرين؟ بعدت ليه من قدام المحل؟ ده انا يدوب دخلت اشتري شوية حاجات ولقيتك مشيتي. ردت صابرين وقالت انا قلت اخد جنب بالعربية احسن ما اخد مخالفة، وقابلت واحدة متخلفة كده كنت هدوس عليها. يلا بقى مش مهم. بقولك ايه، انت جبت كل الحاجات اللي احنا محتاجينها؟ ردت ماما وقالت ايوه جبت كل حاجة. يلا بينا بقى نمشي من هنا. في اليونان بالتحديد في فيلا رأفت قرب من ماريا قال لها بقولك ايه يا حبيبة بابا، انا عندي ليكي خبر حلو قوي. ردت ماريا وقالت قول يا بابا، اوعى تقول ان احنا هننزل مصر قريب، قولها بالله عليك، انا متشوقة قوي للخبر ده. قال لها للأسف مش ده هو الخبر الحلو اللي عندي ليكي، بس عندي ليكي خبر احلى من ده بكتير. قالت له قول يا حبيبي. خبر ايه؟ شوقتيني قوي، اتكلم بسرعة، انا عندي فضول واعرف. قال لها بصي يا ستي، كريم طلب مني ان احنا نقدم ميعاد الفرح بتاعكم، وهو كمان بدأ يجهز نفسه، وحددناه ان هو هيكون الاسبوع الجاي. رأيك بقى في المفاجأة الحلوة دي؟ قالت له بجد يا بابا ده احلى خبر سمعته في حياتي، انا مبسوطة قوي. وبعدين قالت لنفسها وليه كريم يا ترى قدم الميعاد؟ معقولة يكون بيحبني للدرجة دي ولا في حاجة تانية انا مش عارفاها؟ عامة كله هيبان مع مرور الوقت، وانا لازم اعرف كل حاجة وبنفسي. كنت قاعدة في الريسبشن انا وعمي وشوية، وخرجت مرات عمه وهي بتصرخ قالت الحقنا يا سيد، تعالى شوف الدكتور بيقول ايه. جرينا وبسرعة على الدكتور اللي وقف قصادنا وكان ساكت. كان عندنا فضول نعرف في ايه بالظبط. عمي سأله وقال له خير يا دكتور في ايه؟ رد وقال الآنسة عنود محتاجة عملية بتر في أسرع وقت، في مرض خطير في العظام بمثابة سرطان بياكل في العظام، لازم نعمل بتر وإلا هينتشر المرض في باقي جسمها كله. العملية دي هتتكلف مش أقل من 100,000 جنيه، ولازم تتعمل على الأقل خلال الأسبوع ده علشان لسه في تحاليل وإشعاعات بتاخد وقت يعني. مش الدكتور أما عم من صدمته سكت خالص وبص لمراته وقال لها اللي أنا سمعته ده بجد يا منيرة؟ يعني خلاص عنود بنتنا هتبقى؟ أنا مش قادر أنطقها، مش قادر. طيب هنجيب الفلوس دي منين؟ قالت له معرفش والله يا سيد، أنا مش شاغلني الفلوس خالص قد ما شاغلني الصدمة اللي فيها عنود بنتنا. يا حرام البنت قاعدة تبكي من الصبح، أنا داخلة أشوفها، تعالى معايا. بصراحة أنا كنت واقفة ومش مصدقة، صعبوا عليا قوي. قررت أديهم المبلغ اللي معايا كله اللي أنا سحبته من البنك. قلت أهم حاجة صحة بنت عمي دلوقتي، والمشروع مش مهم أأجله شوية. وخرجت بسرعة علشان أروح لوائل علشان أخد منه الفلوس. عمي كان في أوضة عنود وقعد يقول يا حبيبتي يا بنتي أنا مش عارف أواسيك ولا واسي نفسي، أنا مش عارف إيه اللي حصل لك ده كله. قبل ما يكمل كلامه مرات عمي سمعت صوت الباب واتأكدت إن أنا خرجت. ضحكت بصوت عالي وقالت إيه رأيك في الخطة دي؟ هي دي الحاجة الوحيدة اللي هنقدر ناخد بيها كل الفلوس اللي مع الحيزبونة سيلة دي. ضحكت عنود وقالت أيوة يا ماما، تصدقي إن أنت طلعت جامدة قوي، ما كنتش أعرف إن أنت بتعرفي تخططي حلوة قوي كده. واتفقتي كمان مع الدكتور يقول الكلام ده، بس هو أخد مننا فلوس برضو. عم استغرب وقال يعني إيه؟ يعني كل اللي حصل ده كان خطة منكم؟ وش عرفكم يعني إن سيلة هتديكم الفلوس؟ ردت منيرة وقالت البت دي ضعيفة قوي وقلبها حنين يا عيني، وهتدفع المبلغ اللي معاها كله. وابقى شوف يا حبيبي وقول مراتي قالت. أيوة
ما يجيبها إلا نسوانها. رحت لوائل المستشفى بتاعته، قالوا لي إن هو في البيت. رحت له البيت، مجرد ما فتح لي وكانت الصدمة لما دخلت بيت الدكتور وائل ولقيت واقف مع واحدة ست كان شكلها غريب قوي. قلت له دي مين يا وائل؟ وبتعمل عندك ايه في البيت يا دكتور يا محترم؟ قال لي دي تبقى. وقبل ما يكمل كلامه اتكلمت الست وقالت انا لوزة يا حبيبتي، انت بقى اللي تبقي مين؟ لا تكوني يخت عشقت ولا حاجة. وقعدت تضحك. اتعصبت منها قوي وافتكرت وقتها ان هي دي نفس الست اللي كانت واقفة مع مرات عم في حديقة البيت عندنا. بس ايه علاقتها بالدكتور وائل؟ بصراحة وقتها حسيت ان وائل ده حد مش كويس ابدا، وإلا ما كانش عمل حاجة زي دي وخلى الست ده عنده في البيت. اتعصبت عليه وقلت لو سمحت يا وائل هات الأمانة اللي أنا اديتها لك النهاردة الصبح، أنا عاوزاها دلوقتي ضروري ومش عاوزة أتكلم كتير. قال لي طيب اهدي شوية وأنا هفهمك كل حاجة، مش عاوزك تفهميني غلط يا سيلا. وبعدين انت ليه بتبكي دلوقتي؟ هو حصل معاكي حاجة؟ قلت له وانا مالي أصلا؟ وبعدين ايه علاقتي بيك علشان أفهمك صح ولا غلط؟ انت مجرد دكتور وكنت بتعالجني وخلاص يا سيدي انتهى الموضوع. ولو سمحت هات المبلغ وبسرعة، أنا عاوز أمشي من هنا وملكش دعوة بيا. أعيط معيطش، أزعل مزعلش، انت مالك انت؟ من غير ولا كلمة راح اداني الفلوس ومشيت. وقتها وائل اتحصب على الست اللي اسمها لوزة، قال لها انت ايه يا شيخة؟ عاوزة مني ايه؟ وبعدين مين اللي عرفك العنوان بتاعي؟ وعاوزة ايه انطقي؟ ردت لوزة بدلع. قالت له مالك يا سيد دكتور، تكونش بتحب البت المفعوصة دي ولا ايه؟ وبعدين انا جيت هنا علشان اقولك ان انا رجلي لسه وجعاني. قال لها كان يوم يعلم به ربنا يوم ما شفتك، حرام عليك يا شيخة، اطلعي بره البيت من غير ما ترد، ولو عاوزة اي حاجة تخص رجلك يبقى يا حبيبتي تروح على المستشفى، انا بيتي مش عيادة، يلا امشي اطلعي بره. مشيت لوزة قعدت تقول لنفسها اقطع دراعي من هنا ان ما كان الدكتور ده بيحب البت اللي اسمها سيلا دي. اما اكلم الست منيرة واقول لها على اللي حصل. فضلت ماشية في الشارع وانا ببكي على الحالة اللي وصلت ليها عنود، ما كنتش اتمنى ان يحصل لها كده ابدا. لما وصلت البيت لقيتهم كلهم قاعدين في اوضة عنود. قربت من مرات عم وقلت ما تشيليش هم عنود، لانها تبقى اختي مش بنت عمي، ويا ست لو على الفلوس امرها سهل خالص، انا جبت لكم المبلغ ده ولازم نعمل العملية لعنود وفي اقرب وقت، وانا معاكم في اي وقت، اي فلوس هتحتاجوها انا هدفعها على طول حتى لو قد المبلغ ده 10 مرات. قعدت تقول لي يا بنتي خلي فلوسك معاك يا حبيبتي، احنا هنتصرف، وانا معايا الذهب بتاعها هبيعه، وعمك كمان هيتصرف من اصحابه، احنا مش طمعانين في فلوسك يا سيلة. قلت لها ما تقوليش كده يا مرات عمي، وبعدين احنا عيلة واحدة ولازم نكون جنب بعض في وقت زي ده، ارجوكي بلاش تكسفيني، خلي الفلوس دي معاكي وان شاء الله عنود هتبقى بخير. اخدت مني الفلوس. عم قرب مني وقال لي مش عارفة اشكرك ازاي يا بنتي، ومش عارفة اقولك ايه على وقفتك دي، ربنا ما يحرمناش منك يا رب. قلت له ولا يحرمني منك يا عمي يا حبيبي، ورحت على اوضتي وسبتهم. في الوقت ده مرات عم قعدت تضحك قوي وقالت لعمي جالك كلامي يا سيد؟ صدقتني لما قلتلك ان البنت دي هتجيب الفلوس؟ انا كنت متأكدة اصلا. قال لها طيب وبعدين هنعمل ايه في بقية الفلوس؟ قالت له ابدا، هنعمل زي ما قال الدكتور، هنعمل عملية لعنود. قال لها عملية ايه يا منيرة؟ انت عارفة ان عنود بنتنا كويسة ومش محتاجة عمليات. قالت له يا راجل ما تفهم بقى، ما احنا لازم نقول قدام سيلة ان احنا هنعمل العملية، امال يعني هي مديانا الفلوس دي كلها ليه؟ وقت العملية هنشوف بقى هنعمل ايه، واكيد هنتفق مع الدكتور. شوية وتليفونها رن برقم لوزة اللي قالت ايوه يا ست منيرة، انا رحت بيت الدكتور ده بس ملحقتش اسرق الفلوس، وجات البت اللي اسمها سيلة واخدتهم منه. ردت منيرة وقالت لها عادي خلاص، كده كده الفلوس قدرت اخدها من سيلة، المهم انا عاوزاك عينيكي بقى تبقى على الدكتور ده، اياك تسيبوه ولا لحظة واحدة، لازم تراقبيه طول الوقت وتعرفي كل تصرفاته، انا متأكدة ان بيضحك على البت دي وعاوز ياخد منها فلوسها، اعملي بقى اللي انا قلتلك عليه، يلا سلام، انا مش فاضيالك بقى دلوقتي. في اليونان كان كريم بيجهز ليوم فرحه كأنه عريس لأول مرة، كان مبسوط قوي وبص لنادر وقال له تصدق يا نادر انا مبسوط، حاسس ان ماريا دي هي اللي هتخليني انسى سيلة بكل ايامي معاها. ضحك نادر وقال له يبقى عمرك ما حبيت سيلة يا صاحبي، اصل اللي بيحب مستحيل ينسى بالسرعة دي، على العموم
ربنا يفرح قلبك ويعوضك خير. ابتسم كريم وقال له يا رب. ماريا كانت قاعدة مع باباها، قالت له قول بقى يا بابا، هو في ايه من بدري يا حبيبي؟ انت قاعد تقول لي انا عاوزك في موضوع مهم، اتكلم بقى على طول. طيب هو الموضوع ده خاص بكريم؟ قال لها لا يا بنتي، كريم ده انسان كويس قوي وكمان ابن ناس محترمين، وانا مبسوط ان انت هتكوني مراته، وكان نفسي من زمان ان انت تتجوزي واحد زي ده ويكون كمان اصله مصري. قالت له طيب امال في ايه يا حبيبي، وايه الموضوع المهم اللي بقالك ساعة قاعد تمهد له؟ اتكلم على طول. قال لها طبعا انت عارفة ان انا كنت متجوز قبل والدتك وكنت عايش معاهم في مصر، طبعا عارفة كل ده يا ماريا، انت كبرتي ولازم تعرفي كل حاجة. انا عاوزة اقولك على حاجة مهمة قوي ما قدرتش اقولك عليها قبل كده ومش عارف ابدأ معاك ازاي. قالت له انت كده قلقتني قوي، هو في ايه بجد؟ انا ما بقتش فاهمة اي حاجة، يا ريت تبدأ في الموضوع على طول يا بابا. قال لها بصراحة انت عندك اخت اكبر منك في مصر وكمان عندنا عيلة هناك ولسه عايشين كلهم. انا كدبت عليكم لما قلت ان كل اهلي ماتوا، الحقيقة ان هم كلهم لسه عايشين. انا خبيت عليكي لان ما كنتش عاوزك تصممي ان انت تنزلي مصر وتشوفوهم وتتعرفي عليهم. لما تعرفي ان اهلك هناك انا كنت متأكد ان انت هتبقى عاوزة تتعرفي عليهم، وعاوزة اطلب منك طلب دلوقتي، مش عاوزك تسأليني هم فين ولا حتى مكانهم فين في مصر، لان بصراحة مش عاوزك تتعلقي بيهم ولا حتى تشوفيهم في يوم من الايام. قالت له انا مش فاهمة اي حاجة. طيب لما انت مش عاوزني اعرفهم بتقولي الكلام ده ليه دلوقتي؟ هو انت خايف من ايه يا بابا؟ خايف ان انا انزل مصر واشوفهم؟ طيب وفيها ايه يعني؟ مش هم المفروض ان هم اهلي؟ قال لها خلاص يا ماريا، اللي عندنا قلتهولك يا بنتي، اعتبروهم ان هم ماتوا. انا قلتلك الموضوع ده علشان ما تعرفوش من غيري. قبل ما يكمل كلامه جاله اتصال من نادر، رد وقال له نعم انت بتقول ايه؟ يعني ايه هرب؟ كريم هرب؟ ازاي يعني؟ طيب اقفل انت بقى التليفون وبسرعة انا هتصرف. قفل التليفون وبص لماريا اللي كانت منهارة في الوقت ده، قعدت تبكي وقالت كريم هرب ازاي يا بابا؟ يعني ايه هرب النهاردة؟ يهرب يوم فرحنا؟ وبعدين لما هو عاوز يهرب كان بيكتب الكتاب ليه من يومين؟ طيب الناس هتقول علينا ايه دلوقتي؟ قولي كريم هرب ليه؟ انا لازم انزل مصر، كريم ده يبقى جوزي ولازم اعرف عمل معايا كده ليه، انا مش لازم اسكت على اللي حصل. قال لها اهدي يا ماريا يا بنتي، انا مش عارف نادر بيتكلم بجد ولا بيهزر، بس اكيد الحاجات دي ما فيهاش هزار، خليكي هنا وانا هروح بنفسي واشوف في ايه. فضلت ماريا تبكي، كانت منهارة لانها كانت ساعات وهيتجهز نفسها لحفل زفافها. قعدت تقول لنفسها يا ترى انت فين دلوقتي يا كريم؟ معقولة تكون هربت وسبتني؟ انا مش فاهمة ايه اللي بيحصل ده ومش مصدقة نفسي. كنت نايمة وصحيت على صوت خبط الباب، لما فتحت لقيت مرات عمي بتقولي هو انت كنت نايمة يا حبيبتي؟ معلش ان انا صحيتك، بس الدكتور وائل عاوزك ومستنيكي تحت، فوق كده وانزلي. قلت لها حاضر يا طنط. بصراحة استغربت الحنية اللي بتكلمني بيها قوي، ده عمرها ما كانت بتحبني ولا بتتمنى لي الخير، بس يمكن علشان اديتها الفلوس، ما اللي زي مرات عمي دي كل اللي يهمها في الدنيا مصلحتها وبس. قلت يلا مش مشكلة، جهزت نفسي ونزلت علشان اشوف الدكتور وائل. بصراحة هو نزل من نظر قوي من يوم ما شفت معاه البنت اللي اسمها لوزة دي في بيته. نزلت وقلت خير يا دكتور وائل، في حاجة؟ قال لي ينفع نتكلم مع بعض على انفراد؟ يا ريت لو نخرج بره البيت، ايه رأيك؟ قلت له ماشي يلا بينا، ومشيت معاه. لما وصلنا مكان وقعدنا فيه قال لي تشربي ايه يا سيلة؟ قبل ما يكمل كلامه اتعصبت عليه وقلت انا مش جاية هنا اشرب حاجة، انا عاوز اعرف انت عاوزني في ايه، ويا ريت تتكلم بسرعة يا دكتور وائل علشان ما نضيعش الوقت على الفاضي. قال لي بص يا سيلة انت اكيد فهماني غلط والله. قطعت كلامه وقلت انا مش عاوز اعرف اي حاجة عنك، وبعدين بصراحة انت ما تهمنيش اصلا، وحياتك وانت حر فيها، يا سيد ما تعمل اللي انت عاوزه، جيب ستات البيت، اعرف بنات، انا ماليش علاقة بكل ده. قلت لك انت بالنسبة لي كنت الدكتور اللي بتعالجني وخلاص، انتهينا، عاوز مني ايه تاني؟ قال لي اهدي بقى يا سيلة واسمعيني يا ست كويس، حتى لو انا ما همكيش زي ما انت بتقولي برضو لازم تسمعي انا عاوزة اقولك ايه، وتتأكدي ان انا مش شخص وحش. يا ست انا عارف ان انت مش مهتمة بيا ولا افرق معاكي اصلا، بس معلش
خليها عليك المرة دي واسمعيني. الست اللي شفتها عندي في البيت دي جت ورنت عليا الجرس. لما فتحت لها قبل ما تتكلم كنت انت جيت البيت، وانا معرفتش هي كانت عاوزة ايه اصلا. صدقيني يا سيلا، هي دي كل الحكاية. انا مش واحد وحش ولا شخص مش محترم، الحمد لله انا طول عمري محترم، واللي يهمني صورتي قدامك تبقى كويسة، ومش عاوز ابدا اكون شخص مش كويس قدام اي حد في الدنيا. فهمت ليه بقى؟ انا حكيتلك. طيب انت ليه بقى ساكتة دلوقتي؟ قلت له مستنياك تخلص كلامك يا وائل وبعدين اتكلم انا. بص يا وائل، انا واثقة فيك وعارفة ان انت انسان محترم قوي، ومن يوم ما عرفتك ما شفتش منك اي حاجة وحشة ولا يمكن تعمل اي حاجة مش كويسة. بس بصراحة انا رديت عليك كده يمكن علشان كنت متضايقة قوي علشان عنود بنت عمي. قال له مالها عنود بنت عمك؟ وبعدين انت يومها كنت بتعيطي ليه؟ قلت له عنود هيتعمل لها عملية بتر في رجلها، الدكتور قال ان عندها كانسر في العظام، ولو العملية ما اتعملتش في اسرع وقت المرض هينتشر في الجسم كله. قال لا حول ولا قوة الا بالله. طيب هو الدكتور ده اسمه ايه وشكله ايه؟ قلت له مش فاهمة، وانت هتستفيد ايه يعني من السؤال ده؟ ولما تعرف الدكتور واسمه وشكله ايه اللي هيفيدك يعني؟ قال لي بس قوليلي شكله واسمه. قلت له على مواصفات الدكتور واسمه. صدمني لما قال لي ده اكبر كذاب وغشاش في الدنيا. انا عارفه الراجل ده كويس قوي. بقولك ايه، اكيد في حاجه غلط في الموضوع ده. عمك ومراته كده اكيد بيتفقوا عليكي، انا متاكد من كلامي ده وحاسس ان في حاجه غلط. تحب اثبتلك؟ قلت له طيب ازاي؟ قال لي انا هاجي معاكي، هاجي بقى علشان اهتم بعنود وهكشف كذبهم قدامك لما اكشف عليها واعرف حالتها. قلت له طيب الفكره دي حلوه قوي، تمام، تعالى معايا دلوقتي البيت وابدا انت اكشف عليها وتابع الحاله بنفسك. ماما كانت قاعده قدام التلفزيون، دخلت صابرين وهي متعصبه، قالت لها انت يا اسمك نهى، انت اليوم كله قاعده كده قدام التلفزيون يا اختي؟ روحي يلا هات العيال من الحضانه، اظن ان انت بتعرفي تسوقي كويس قوي. ردت ماما وقالت ايوه يا صابرين بعرف اسوق، بس انت مشغلان عندك سواق ولا ايه؟ وبعدين انت لسه راجعه من بره، المفروض كنت جبت الاولاد وانت جايه. ردت صابرين وقالت هو انت يا اختي هتعلميني اعمل ايه وما اعملش ايه؟ اللي اطلبه منك تعمليه من غير كلام. يلا غوري من قدامي، انت لسه هتبرقي فيا؟ امشي يلا. مشيت صابرين، اما ماما اتعصبت قعدت تقول لنفسها ماشي يا صابرين اعملي بقى اللي تعمليه، انا هندمك على اللي بتعملي معايا ده. وبسرعه خرجت وركبت العربيه علشان تجيب الاولاد من الحضانه. وهي راجعه من الحضانه كانت هتخبط في واحده، لما نزلت لقيتها لوزة اللي برقت فيها وقالت معقولة هو انتي؟ ردت لوزة وقالت يا نهار مش معدي، هو انتي يا ست انت بتطلعي لي منين؟ انتي يا ولية انتي عاوزة مني ايه بالظبط؟ مسكتها ماما بعصبية وقالت انا عملك الاسود هطلع لك في كل مكان ومش هسيبك بقى دلوقتي، لازم اعرف انتي ليه عملت معايا كده. انطقي وقولي انا بسببك حياتي كلها اتدمرت وخسرت عيلتي كلها. ردت لوزة اتدمرت ايه يا اختي؟ ما انت معاك عربية وعايشة حياتك اهو. وبعدين انا بصراحة معرفش انت بتتكلمي عن ايه، اوعي كده سيبيني والا هصوت والم عليك الناس كلها في الشارع. الحقي في حد بيخطف العيال من العربية. ضحكت ماما وقالت قديمة يا اختي، هو انت بتعملي كده علشان تهربي من ايدي؟ انا بقى مش هسيبك. ردت لوزة وقالت والله العظيم ابدا، الحقي العيال اللي معاكي في العربية اتخطفوا يا هبلة. بصت ماما واتصدمت لما لقت الموضوع بجد، وسابت لوزة وركبت العربية وبسرعة مشيت ورا العربية اللي خطفت الأولاد ورنت على صابرين. لكن صابرين في الوقت ده كانت نايمة. ماما اتعصبت قعدت تقول لنفسها ايه المصايب اللي بتحصل لي دي؟ انا مش فاهمة ايه ده بس يا ربي، ما ترد انت كمان، هي ناقصة قرف. طيب اعمل ايه دلوقتي؟ وبصوت عالي قعدت تنادي وتقول اقف عندك اقف عندك منك ليه؟ لكن عربية الخاطف كانت بتمشي بسرعة قوي لغاية ما اختفت من قدام ماما. اتعصبت وقالت لنفسها انا كده لازم اروح لخالد بيه اسم الشرطة اللي شغال فيه واقول له على كل اللي حصل وعرفه ان ولاده اتخطفوا مني. في اليونان رأفت كان متعصب، قال لنادر هو فين بقى كريم صاحبك؟ وازاي يعني هرب يوم فرحه؟ هي سايبة ولا ايه؟ وهنقول ايه للناس والمعازيم؟ رد نادر وقال له انا معرفش والله، احنا الاتنين كنا بنحضر مع بعض للفرح وكان مبسوط قوي، وفجأة لقيته اختفى وساب لي الورقة دي.
استغرب رأفت قوي وقال له ورقة ايه دي؟ وريني كده الورقة دي فيها ايه؟ لما قرأها لقى مكتوب فيها معلش انا اسف، يا ريت تسامحوني كلكم، اضطريت ان انا ارجع مصر لامر مهم قوي. وبس، هو ده اللي كان مكتوب في الورقة. رأفت استغرب قال طيب والفرح والناس وبنتي اعمل ايه بس يا ربي؟ ازاي يعمل معانا كده؟ وازاي يحطني في موقف زي ده؟ هو ده بقى اخرة المعروف اللي انا عملته معاه؟ وبصراحة انا مش فاهم ازاي يعمل معايا كده ويدمر سمعتي وسط الناس. الولد ده لازم اجيبه من تحت الارض وحاسب على اللي عمله معايا. مش رأفت وهو متعصب، اما نادر كان مستغرب قوي، مستغرب من تصرف كريم وازاي يمشي يوم فرحه. قعد يقول لنفسه معقولة كريم ده يكون مريض وبيعمل حاجات غريبة يوم فرحه؟ كان مستغرب. ورجع رأفت البيت لما حكى لماريا اتعصبت وقالت هو كريم ده مجنون ولا ايه؟ ازاي يعمل معايا حاجة زي دي؟ والله ما انا سكتله ابدا، انا لازم اوريه ازاي يعمل معايا كده. هو انا قليلة ولا ايه؟ ده باين عليه نصاب يا بابا. الله، نصاب ازاي يعني؟ انا مش فاهم. قالت له بصراحة في حاجة كده عاوزة اقولك عليها وخايفة منك قوي. الله، خلاص يا ماريا قولي في ايه بالظبط؟ قالت له بصراحة كريم طلب مني مبلغ كبير قوي وانا اديت له كل الفلوس اللي كانت معايا، فكرت انه عاوزه علشان يجهز حاجة للفرح، بس يظهر كده ان كان ناوي يهرب بالفلوس. الله، طيب انا بقى هوريه ازاي يعمل في بنتي انا كده. هنجهز نفسنا كلنا علشان ننزل مصر في اسرع وقت، وكده بقى ليا في مصر بدل الطار 2. ماشي يا سي كريم، انا بقى هوريك من هو رأفت بيه. جريت ماما على الاسم، اول ما دخلت قالت الحقني يا خالد بيه، في مصيبة كبيرة قوي حصلت. قال لها مصيبة ايه يا ساتر يا رب؟ اهدي كده واقعدي يا نهى. مالك يا نهى، ايه اللي حصل؟ قالت له مش وقت قعاد خالص دلوقتي، تعالى معايا بسرعة، الاولاد كانوا معايا في العربية وبعدين في ناس خطفوهم. قال لها انت بتقولي ايه؟ اولاد مين دول اللي اتخطفوا؟ قصدك اولاد انا؟ يا نهار مش فايت، طب ازاي ده حصل؟ قالت له تعالى معايا بس وانا هحكي لك كل حاجة واحنا في الطريق، يلا بينا وبسرعة. ومشيوا هما الاتنين مع بعض. وصلت البيت انا ووائل اللي كان مقرر يفضح عمه ومراته قدامي. قال يا جماعة انا عرفت بحالة عنود بنتكم من سيلة، انا جيت علشان اكشف عليها وبنفسي واطمنكم عليها وشوف ان كنت اقدر اساعدكم في اي حاجة. عمه ومراته بصوا لبعض، بصراحة استغربت نظراتهم قوي واتأكدت ان وائل عنده حق في كلامه. مرات عم قالت وماله يا ابني، اتفضل تعالى معانا، تعالى معانا انت كمان يا سيد، يلا يا حبيبي خليك هنا انت يا حبيبتي. قعدت في الريسبشن كنت منتظرة اعرف ايه اللي بيحصل بالظبط. ومر الوقت وفجأة سمعت صوت عالي وجريت على الأوضة واتصدمت من اللي شفته لما لقيت مرات عمي بتقول ها يا دكتور طمني بنت عاملة ايه؟ وائل رد وقال لا حول ولا قوة الا بالله، بنتك فعلا يا مدام لازم تعمل العملية وفي اسرع وقت والا ممكن يحصل لها مضاعفات زي ما الدكتور قال لكم بالظبط، ربنا يشفيها. عن اذنكم بقى يا جماعة. خرج وائل وشكله كان متغير قوي. مشيت وراه وقلت هو في ايه يا وائل؟ وصوتكم ليه كان عالي بالشكل ده؟ وليه لما شفتوني سكتوا كلكم فجأة؟ هو انت ليه يا وائل ما بتردش عليا؟ اتكلم يا ابني، هو انا بكلم نفسي ولا ايه؟ قال لي انت عاوز ايه دلوقتي يا سيلة؟ انا معاك وسامعك يا ستي. والصوت ما كانش عالي ولا حاجة، وبعدين انا كنت شاكك فيهم على الفاضي، وبنت عمك فعلا مريضة يعني ما كانوش بيكذبوا عليكي. قلت له طيب لما هم بقى ما كانوش بيكذبوا انت مالك وفيك ايه؟ شكلك ليه متغير كده من وقت ما خرجت من الأوضة بتاعتها؟ هو في حاجة مش مظبوطة؟ قال لي ما خلاص بقى يا سيلة، أنا من وقت ما خرجت وانت شغالة رغي رغي. يا بنت ارحميني وارحمي نفسك شوية، خليني بقى امشي من هنا عن إذنك يا سيلة. ومشي وائل، بس أنا حسيت إن في حاجة غريبة ومخبيها عليا، قلبي ما كانش مطمن خالص. دخلت البيت ولقيت مرات عمي بتقولي ايه يا ست سيلة، هو انت يا اختي ما كنتش مصدقانا ولا ايه؟ علشان كده جبت الدكتور بتاعك يطمن على عنود. قلت لها ابدا يا مرات عمي، مش موضوع ان انا ما كنتش مصدقه ولا حاجه، لا يا حبيبتي خالص، انا بس لما حكيت للدكتور وائل عن حاله عنود حب يجي يطمن عليها وبنفسه، وان شاء الله هتكون كويسه. عن اذنك بقى يا مرات عمي هروح انام لاني تعبانه. قالت لي ماشي يا اختي اتفضلي. بعد ما مشيت لقيت عمي بصلها، قالت له مالك يا راجل بتبصلي كده ليه؟ كأنك أول مرة تشوفني في حياتك يعني، ولا شكلك كده مستغرب اللي أنا عملته؟ قال لها بصراحة
انا مستغربك قوي. انت ازاي كده يا منيرة؟ انت ازاي بالجحود ده؟ معقولة 5 دقايق يخلوك تعملي في الراجل كده؟ ده انت الشيطان يتعلم منك. ضحكت وقالت طبعا يا حبيبي، هو امال ايه؟ هو انتوا فاكريننا ايه؟ احنا ستات اخرنا المطبخ؟ لا يا حبيبي، ده احنا بنعرف نفكر كويس قوي، بنفكر زيكم واحسن كمان. يلا بقى ننام لان ورانا شغل كتير الصبح. في اليونان كان نادر قاعد في الشقة، قعد يقول لنفسه اللي بيحصل ده غريب قوي، كريم حركاته بقت مستفزة. انا نفسي افهم هو ليه عمل كده؟ معقولة ما كانش عنده نية من الاول ان يتجوز ماريا؟ بس لو فعلا ما كانش عنده النية ليه كتب عليها الكتاب؟ امال هيكون عمل كده بس ليه يا ربي؟ قطع تفكيره صوت رن التليفون برقم رأفت. لما فتح قال له ايوه يا نادر، بقولك ايه، احنا هننزل مصر كلنا، بما انك بقى صاحب كريم الانتيم وعارف اهله كويس قوي، يبقى انت هتنزل معانا مصر. يا ريت بقى تجهز نفسك لان كلها 3 ايام وهنسافر كلنا. رد نادر وقال له بس انا عندي شغل كتير هنا قوي وما ينفعش انزل مصر في الوقت ده يا رأفت بيه، انا حقيقي مش فاضي. وبعدين انا مالي ومال كريم؟ هو في الاول وفي الاخر يبقى جوز بنتك. اتعصب رأفت وقال له هو انا يعني اللي كنت اعرفه من الاول؟ ما هو معرفتك من البداية، ولا انا متهيألي؟ بقولك ايه، انا ما عنديش نقاش، كلها 3 ايام، وزي ما قلتلك جهز نفسك عشان هنسافر. يلا سلام. وقفل مع نادر التليفون. اتعصب نادر قوي ورمى التليفون من ايده. قعد يقول لنفسه يو بقى، هي كانت ناقصة قرف منك يا سي كريم انت كمان؟ انا مش عارف امتى بقى هخلص من مشاكلك دي، الواحد زهق. ايه الغلب ده بس يا ربي؟ تاني يوم صحيت على صوت مرات عمي، قالت لي صباح الخير يا حبيبتي، احنا رايحين المستشفى دلوقتي، خليك انت هنا في البيت، لا ممكن اي حد يدخل البيت يسرق اي حاجة، ادعي لنا بقى وادعي لبنت عمك. قلت لها ان شاء الله خير يا طنط، وعنود هتكون كويسة قوي. طيب تحب اجي معاكم؟ ما تقلقيش، البيت محدش هيقدر يدخله طالما احنا مش موجودين. قالت لي لا يا حبيبتي، خليك انت هنا وانا هبقى اطمنك بالتليفون. يلا بقى سلام، لان كده هنتأخر على ميعاد الدكتور. ومشيت مرات عمي وانا قمت اخدت الشاور بتاعي واتوضيت علشان اصلي وادعي العنود بنت عمي ان هي تكون بخير والعملية بتاعتها تعدي على خير. في بيت خالد كان متعصب على ماما، قعد يقول لها انا طول الليل ما نمتش وبدور على ولادي، دورت عليهم في كل مكان لكن ما لقيتش اي حاجة، الشرطة كمان بتدور معايا، انا مش فاهم انت كنت سرحانة في ايه لما الاطفال اتخطفوا؟ ايه الاهمال اللي انت فيه ده؟ حرام عليكي. بكت ماما وقالت والله يا خالد بيه انا كنت هخبط واحدة بالعربية، وقفت ونزلت ولسه كنت بتكلم معاها لقيت الاطفال فص ملح وداب. قال لها يا غبية، تصدقي ان انت فعلا واحدة غبية؟ اكيد الست دي مع الناس اللي خطفوا الاولاد، اكيد ده خطة منهم علشان ياخدوا ولادي. منك لله ضيعت الاولاد بغبائك. نزلت صابرين على الصوت العالي قالت هو في ايه ومالكم كده صوتكم عالي؟ وبعدين انت ازاي ما تصحينيش يا نهى، سايباني كل ده نايمة؟ اتعصب خالد وقال لها هو انت يعني كل اللي همك ان احنا ازعجنا سيادتك من النوم وصوتنا كمان عالي؟ اولادك اتخطفوا يا ست هانم بسبب الزفتة صاحبتك دي. اتصدمت صابرين وقالت نعم، ايه الكلام اللي بتقوله ده يا خالد؟ انا عيال اتخطفوا؟ طيب ازاي ده حصل؟ ممكن يكون مين اللي خطفهم ومين اللي عمل كده؟ انت يا نهى ازاي تكوني مهملة بالشكل ده؟ ازاي ما خدتش بالك من الاولاد دول؟ امانة عندك. صابرين كانت قاعدة بتبكي وتقول هاتولي ولادي، انا عاوزة ولادي دلوقتي، يا ترى اللي خطفوهم بيعملوا فيهم ايه؟ وهي بتبكي فجأة تليفون جوزها رن برقم غريب. لما رد لقى واحد بيكلمه، قال له يا خالد بيه يا حبيب قلوب الملايين، اولادك بقى عندنا يا باشا، هتخرج اخويا من السجن هنخرج لك ولادك، اعتقد دلوقتي انت عرفت انا مين بالظبط. اتعصب خالد وقال له بس انت كده بتلعب مع الكبار يا عنتريشة، اخوك ده واحد مجرم وانت عارف الكلام ده كويس قوي، انا لا يمكن ابدا اخرج واحد مجرم زي ده من السجن، وبعدين خلاص اخوك اتحكم عليه بالمؤبد. ضحك عنتر وقال له بقولك ايه يا باشا، احلى لعب بقى اللي بيكون مع الكبار اللي زي سيادتك كده، احنا خلاص كبرنا وبطلنا لعب العيال من زمان، احنا كده خالصين يا باشا البشوات، اخويا اتحكم عليه بالمؤبد وانت بقى اعتبر ولادك ان اتحكم عليهم بالاعدام. يلا سلام. وقفل التليفون معاه
أما خالد كان قلقان قوي وقعد يتصل على عنتر، لكن التليفون كان اتقفل. قعد يقول يا دي المصيبة، الولاد كده ممكن يروحوا مننا، أنا مش عارف أعمل إيه دلوقتي. بقول لكم إيه، أنا رايح القسم حالا، هحاول أتصرف من هناك. ومشي خالد. أما صابرين بصت لماما بغيظ، قالت لها انت عارفة يا وش الفقر انتي، يا رد السجون، لو ولادي حصل لهم أي حاجة أنا لا يمكن أسيبك أبدا، والله وقتها ممكن أموتك بإيديا دول، يلا غوري من قدامي، أنا مش طايقة أشوف وشك. اتعصبت ماما وقالت ايه غوري دي، أنا مش خدامة عندك، انت نسيتي نفسك ولا ايه يا ست صابرين؟ وبعدين انت اللي ست مهملة، وعيالك دولت آخر أولوياتك، ولا مرة فكرت فيهم جعانين ولا عطشانين، مبسوطين ولا زعلانين، وجاية دلوقتي وعاملة ان انت زعلانة عليهم. بقولك ايه، انت تستاهلي كل اللي بيحصل لك ده، ولو ربنا هيقف مع العيال دول هيبقى علشان خاطر جوزك الغلبان، مش علشانك انت ابدا. اتعصبت صابرين وقالت امشي من قدامي دلوقتي يا نهى، احسن والله هجيبك من شعرك وحطك تحت رجليا، غوري يا ست من قدامي. وصل عمي ومراته المستشفى، وبعد ساعات رجعوا على البيت. انا كنت قاعدة وقلقانة قوي، استغربت رجوعهم البيت بسرعة، ولقيت مرات عم بتزغرط وقعدت تقول 1000 مليون مبروك يا حبيبة ماما، دي معجزة وحصلت، الحمد لله يا رب. عنود كانت مبتسمة، قالت الحمد لله يا ماما، أصلا أنا نيتي حلوة وبحب الخير للناس كلها، علشان كده ربنا دايما بيكرمني. قربت من مرات عمي قلت لها خير يا طنط، هو ايه اللي حصل؟ وعنود الدكتور قال ايه بالظبط؟ انا شايفه ان انتوا راجعين مبسوطين. قالت لي الحمد لله، بعد ما عملنا تحاليل جديده واشاعات طلع المرض ده حميد، يعني بنتي ما عندهاش سرطان ولا حاجه، الحمد لله. بس الدكتور اخد مننا فلوس كتير قوي علشان الاشعه والتحاليل وكده، بس الحمد لله، المهم ان عنود بقت كويسه. ابتسمت وقلت بجد يا طنط الحمد لله، مش مهم الفلوس خالص، اهم حاجه ان عنود بخير. وحضنتها، كنت مبسوطه قوي علشانهم، وسبتهم قلت لازم اروح لوائل علشان اطمنه على عنود وافرحه. خرجت من البيت حسيت بحاجه غريبه قوي، كأن كان في حد ماشي ورايا ومش عاوزني اشوفه. وفجأة بصيت ورايا ولقيت شاب بيجري، ما قدرتش اركز في ملامحه ولا لحقت اشوفه، استخبى على طول. قعدت اقول لنفسي يا ترى مين ده وماشي ورايا كده ليه وعاوز مني ايه؟ بس ربنا يستر بقى. طول الطريق وانا ماشيه وخايفه قوي، ما صدقت ان انا وصلت للمستشفى، بس لسوء الحظ عرفت ان وائل اخد اجازه مرضيه. استغربت لانه ما قاليش ان هياخد اجازه. قررت ان انا اروح للبيت واطمن عليه. لما وصلت قدام العماره لقيت بواب العماره بيسالني خير يا بنتي، هو انت طالعه لمين؟ قلت له انا طالعه للدكتور وائل يا عمو، هو موجود في شقته؟ قال لي لا يا بنتي، الدكتور وائل راح المصيف وهيرجع بعد اسبوعين، تحب ابلغه بحاجه يا ست هانم؟ قلت له لا متشكره قوي، عن اذنك. بصراحه غريبه قوي ان وائل يمشي من غير ما يسيب اي خبر، معقوله يكون زعلان مني؟ بس انا رضيته، بس برضه اكيد زعلان. رنيت عليه كتير قوي لكن ما كانش بيرد عليا. قلت خلاص مفيش فايده، لازم استنى الاسبوعين لغايه ما يظهر ويرجع من المصيف. وصل خالد القسم، كان قاعد مع اللواء نعمان، قعد يقول له أرجوك يا فندم ساعدني، خلينا نعمل خطة ونخرج المسجون ده، أنا دلوقتي ولادي في خطر. اتعصب نعمان وقال له مستحيل طبعا نعمل حاجة زي دي يا خالد، هو أنت عاوز الدنيا تتقلب علينا ولا إيه؟ بقولك إيه يا حضرة الضابط، ما ينفعش اللي أنت عاوز تعمله ده، أنت نسيت القوانين. رد خالد وقال له يا باشا ما احنا هنرجع المسجون تاني، احنا هنطلعه وهنراقبه طول الوقت. رد عليه نعمان بحدة وقال له هو ايه ده يا حضرة الضابط اللي هنرجعه تاني؟ هو طفل صغير هنخرجه يتفسح وبعدين نرجعه؟ ده واحد مجرم، وانا قلت لك مستحيل ان احنا نعمل كده ولا نفكر بالطريقة دي، وبعدين ده قانون ولازم يتطبق على الكل لازم يحترمه. وبعدين يا ريت بقى تسيب الشرطة تشوف شغلها، وولادك ان شاء الله هيرجعوا بالسلامة. لو كل ضابط فكر زيك كده اكيد كان المجرمين عملوا اكتر من كده. بقولك ايه يا خالد، روح شوف شغلك دلوقتي واحنا كمان هنشوف شغلنا. مشي خالد وكان فاقد الامل، كان خايف على ولاده قوي وقاعد يدعي ربنا ان هم يكونوا بخير. رجعت البيت وقبل ما اطلع على اوضتي سمعت مرات عمي كانت قاعده في اوضتها بتكلم عمه وتقول له يا راجل بقولك
إن بنت أخوك دي بنت مغفلة، إحنا عرفنا نضحك عليها في 100,000 جنيه اللي إحنا أخدناهم بحجة إن إحنا هنعمل العملية العنود، وهي يا حرام قلبها حن على طول وادت لنا الفلوس من غير أي تفكير. بقولك إيه بقى، إحنا بالذكاء كده هناخد منها كل الفلوس اللي معاها، هناخدها بطريقة شيك يعني زي الطريقة اللي فاتت دي بالظبط، لكن مش هينفع بالإكراه والغصب أبدا. بس كله كوم، والدكتور اللي اسمه وائل ده كوم، ده طلع جبان قوي. ضحك عمه وقال لها يعني انت عاوزة تهدديه بالقتل وهددتيه ان انت هتأذي سيلة وتموتيها وعاوزاه يقف قصادك؟ تصدقي بالله انا اتأكدت ان الولد ده بيحب سيلة قوي. اتعصبت مرات عمه وقالت قصدك ايه يا سيد؟ اوعى تقول نجوزها له، امال بنتك عنود بتعمل ايه؟ وبعدين اصلا عنود معجبة بالدكتور وائل ده، ولا انت زيه كل مرة البنت كل ما تحب حد تقوم تكسر بخاطرها وترضي بنت اخوك؟ قال لها لا مش قصدي، بس ما هي خلاص سيلة اتطلقت من كريم، يعني عادي يعني لما كريم يرجع عنود ممكن تتجوزه، ده في حال بقى ان احنا لما نلاقي كريم. في الوقت ده دخلت عنود وقالت انا عندي لكم خبر حلو قوي، خبر ب1,000,000 جنيه، كريم رجع مصر. في الوقت ده ما قدرتش امسك نفسي، حسيت ان جسمي كله بيترعش، وقعت فازة كانت جنبي وجريت بسرعة على اوضتي قبل ما اي حد منهم يشوفني. خرجت مرات عمي تشوف ايه اللي وقع الفازة، قالت ده مفيش حد هنا، تلاقيها قطة ولا حاجة. كملي يا بنتي يا عنود، عرفيني ازاي عرفت ان كريم رجع مصر ومين اللي قالك؟ ردت عنود قالت واحدة صاحبتي قالت لي ان هي شافت كريم وكمان سلمت عليه. ادعولي بقى ان انا اخف بسرعة، احسن كريم ده وحشني قوي، انا مشتاقاله، انا اسفة قوي يا بابا. وقعد يضحكوا كلهم مع بعض. كنت قاعدة في اوضتي ومنهارة من البكاء، قعدت اقول لنفسي انا عايشة فين؟ عايشة وسط غابة؟ هم دول ناس ولا وحوش؟ ازاي بيعملوا فيا كده؟ بيخدعوني بالشكل ده؟ انا مش مصدومة بس فيهم، انا كل اللي صادمني ان كريم رجع مصر. طيب رجع تاني ليه في الوقت ده؟ ولما هو رجع ما جاش يكلمني ليه ولا حاول يسأل عليا؟ بس ازاي يسأل عليا بعد اللي عمله معايا؟ هو اصلا ما بيحبنيش، انا كنت خلاص قربت انساك يا كريم، ليه رجعت من تاني؟ ليه رجعت تصح فيا جوايا الذكريات المؤلمة والوجع اللي في قلبي؟ منك لله يا كريم، لطفك يا رب، ارحمني يا رب من اللي جاي. ماما كانت قاعدة هي وصابرين، وفجأة نور البيت كله اتطفى. صابرين قالت ايه ده؟ مين اللي عمل كده يا نهى؟ انت فين يا نهى؟ ردت ماما وقالت انا هنا. هو ايه اللي حصل ده؟ في مشكلة في الكهرباء ولا ايه؟ انا بصراحة خايفة قوي، انا طول عمري بخاف من الضلمة. صابرين ردت عليها وقالت هو انت يعني شايفاني يا اختي انا اللي ما بخافش من الضلمة؟ تصدقي بالله انا دلوقتي مرعوبة. مسكت تليفونها واتصلت على خالد جوزها، قالت له ايوه يا خالد، بقول لك ايه، تعالى يا حبيبي على البيت بسرعة، تقريبا كده في مشكلة في الكهرباء، احنا قاعدين وخايفين قوي. قال لها انا جاي على الطريق، قدامي دقايق وهوصل، يلا بقى اقفلي. قفلت صابرين وشوية والنور جه، وكانت الصدمة لما شافت قدامها ملابس ولادها وكان فيهم دم، ورقة مكتوبة عليها البقاء لله يا خالد بيه، أولادك ماتوا. قعدت تصرخ صابرين بأعلى صوتها وتقول لا أولادي إلا أولادي، حرام عليكم يا ناس، الحقوني، إزاي أولادي يموتوا بالطريقة دي؟ اللي بيحصل ده حرام. دخل خالد لما شاف المنظر قدامه اتصدم، قال ايه اللي حصل ده؟ وايه اللي جاب الملابس دي هنا؟ والدم ده بتاع ايه؟ ردت ماما وقالت اقرا الورقة دي يا خالد بيه، تقريبا كده الأولاد ماتوا. وفضلت ماما تبكي. قال لها مستحيل ده يكون حصل، مستحيل، أنا مش هسكت على اللي حصل ده. وخرج بسرعة، كان منهار ومش مصدق نفسه. ماما قربت من صابرين، كانت لسه هتتكلم علشان تواسيها، قالت لها بعيدة عني، انت السبب في اللي حصل لولادي، منك لله يا شيخة، انت السبب، انا عمري ما هسامحك ابدا يا نهى، ربنا يحرق قلبك زي ما قلبي اتحرق. بكت ماما وقالت انا قلبي اتحرق من يوم ما قررت ان انا ابعد عن بنتي الوحيدة، بنتي اللي ماليش غيرها في الدنيا، بس الدنيا علمتني القسوة وان ما يهمنيش اي حد حتى لو كان غالي عليا. وائل كان قاعد في شقته، قعد يقول لنفسه احسن حاجة عملتها ان انا قلت للبواب يقول لأي حد يسأل عني ان انا موجود في المصيف دلوقتي، وكمان قافل تليفوني، مش عاوز اشوف اي حد
ولا حد يشوفني ولا أكلم حد في الوقت ده. أنا مش قادر أقابل حد بعد اللي حصل لي من الست مرات عم سيلة دي. أنا بصراحة خايف على سيلة قوي، وخايف كمان أخرج الشارع أتهور وأروح أذي الست دي، وممكن وقتها أعرض حياة سيلة للخطر. الست دي هي وجوزها وبنتها ناس مؤذيين قوي، ما بيرحموش ولا عندهم دين ولا أخلاق. أنا مش فاهم هما إزاي بيعملوا كده مع لحمهم ودمهم. مسك تليفونه وفتحه ولقى رسالة مني كنت كاتبة فيها: أنا محتاجة لك قوي يا وائل، أنا بموت، كريم رجع مصر، أنا عاوزة أتكلم معاك ضروري، مش عارفة أتصرف إزاي ولا لاقي حد أتكلم معاه. لقيت وائل بيرن عليا بعد الرسالة اللي قراها، لقاني ببكي ومنهارة. قال لي انزلي بسرعة نتقابل في أقرب كافيه، ما تستغربيش أنا ما سافرتش مصيف ولا حاجة، هبقى أكلمك وأفهمك كل حاجة بعدين، يلا تعالى أنا في انتظارك. قلت له ماشي يا وائل، أنا هجهز نفسي بسرعة واجيلك على طول. جهزت نفسي وخرجت، قعدت في الكافيه شوية ولقيت شاب جه ووقف من ورايا. قال لي سيلة وحشتني قوي. الصوت ما كانش غريب عليا، أول ما شفته اتصدمت لما لقيت الشاب ده هو كريم. وقفت من غير منطق ولا كلمة، قلبي هو اللي كان بيبكي من الوجع والكسرة. كل اللي أنا مريت بيه كأنه شريط ذكريات كان بيمر قدام عينيا في الوقت ده. لقيته بيقول لي: سيلة ممكن نتكلم مع بعض شوية؟ أنا لازم أتكلم معاكي ضروري، بالله عليكي اوعي ترفضي وما تسكتش كده. قلت له أنا فعلا منفعش أسكت أكتر من كده، لازم أتكلم وأقولك ابعد عن حياتي، ابعد عني، لأن أنا بصراحة بقيت بكرهك وما بقيتش طايقة أشوفك قدامي. أنت دمرتني ودمرت حياتي، خليت سيرت على كل لسان، الكل دلوقتي بيبصلي بشفقة. كل ده بسببك أنت وبسبب عمايلك فيا. بقى أنت تعمل معايا كده؟ هو أنا عملتلك إيه علشان تطلقني يوم زفافي ومن غير حتى ما تقولي ولا كلمة؟ أنا ذنبي إيه في اللي حصل؟ ذنبي إن أنا حبيتك؟ أنت استحالة تكون بني آدم طبيعي وما تستاهلش إن أي حد في الدنيا يحبك. أنا بكرهك يا كريم. قال لي اهدي يا سيلة شوية، ويا ريت توطي صوتك، الناس بدأت تاخد بالها مننا، الناس هتتفرج علينا، ما ينفعش اللي بيحصل ده. ضحكت بسخرية وقلت: لا يا شيخ، ده على أساس إن أنت ما فرجتش الناس عليا قبل كده، ولا الناس أخدت بالها أيام وشهور مني وأنا عايشة وحزينة على فراقك اللي معرفش سببه إيه. الناس بقت تلوم عليا وبيقولوا ليه جوزها طلقها يوم فرحها. ابعد عني يا كريم، أنا مش عاوزة أشوفك قدامي مرة تانية، ولا أقولك خليك هنا، أنا اللي لازم أمشي، وبحذرك إياك تحاول تيجي ورايا ولا تقرب مني، أنا خلاص ما بقيتش طايقة أشوفك قدامي. قال لي استني بس يا سيلة، أنا عاوزك ضروري، خليكي بس هتكلم معاكي شوية، اديني فرصتي، وقفي بقى. كبرت دماغي ولا أكني كنت سامعاه ومشيت وأنا قلبي وجعني. وفجأة خبطت في وائل اللي شافني وأنا ببكي. قال لي إيه يا سيلة مالك بتبكي ليه يا بنتي؟ هو حد زعلك هنا ولا إيه؟ لو حد ضايقك في المكان ده قوليلي عليه ويقوله مني. ما قدرتش أتكلم وبصيت له وأنا ببكي. في الوقت ده خرج كريم وقرب مني ومسكني من إيده وقال لي: مش بقولك استني، أنا عاوزك في كلام مهم، ليه بتمشي وتسيبيني كده قدام الناس؟ وبعدين مين ده اللي انت واقفة معاه؟ قلت له بقى يا ريت تبعد عني، بقولك ايه، انت آخر واحد تقرب مني ولا تسألني عن أي حاجة. انت ايه يا أخي، ما عندكش ولا دم ولا إحساس؟ عاوز مني ايه؟ وعاوز تتكلم معايا بتاع ايه؟ وائل اتعصب وقال: انت مين يا ابني وازاي تكلمها بالطريقة دي؟ وسيب ايدها كده، ما تمسكش ايدها مرة تانية. رد كريم وقال له: ملكش دعوة. بص يا سيلة، انا لازم اتكلم معاكي دلوقتي، وكفاية اول اللي بيحصل في الشارع ده، مش عاوزين شوشرة اكتر من كده. اتعصب وائل اكتر، قال له: هو مين ده اللي مالوش دعوة؟ هو انت فاكرها واقفة مع سوسن ولا ايه؟ ما تفوق كده يا حبيبي، وبعدين انت مين اصلا وبتتعامل معاها كده بتاع ايه؟ اوعى ايدك كده من عليها والا مش هيحصل لك طيب، وهي مش عاوزة تكلمك ولا البعيد اطرش ما بيسمعش. رد كريم وقال له: وانت مالك؟ امشي يلا من هنا، انت مين اصلا وازاي تكلمني بالطريقة دي؟ اوعى كده من قدامي، تعالي يا سيلة انا عاوزك. صرخت في وشه وقلت: بس انا بقى مش عاوزة اتكلم معاك، انت ايه ما بتفهمش؟ كريم قرب مني ومسكني بقوة، لكن وائل ضربه ووقعه على الارض
وقعد يقول له: أنا بقالي ساعة بكلمك باحترام، لكن انت بقى ما عندكش دم، وهي بتقولك مش عاوزة تتكلم معاك. قول لي بقى انت مين ياض وعاوز منها ايه؟ كريم وقف وقعد يضرب في وائل، قال له: انت ازاي تتجرأ وتمد ايدك عليا؟ ده انت يومك مش معدي النهارده، انا بقى هوريك مقامك. مسكوا هما الاتنين في بعض وقعد يضربوا بعض في الشارع. الناس كلها اتجمعت، كان في ستات واقفين قعدوا يبصوا له بقرف، منهم اللي قالت: ادي اخرة البنات ومشيها في الشوارع، الشباب بتتخانق عليها ازاي؟ واللي تقول: يا اختي الرجاله هتموت بعض على ايه؟ ده حتى البت دي ما تسواش حاجه في سوق البنات. كلامه معصبني قوي، صرخت بصوت عالي، قلت: خلاص بقى انتوا الاتنين سيبوا يا وائل، ارجوك كفايه فضايح لغايه كده، حرام عليكم. وائل قال له: مش هسيبه، لازم اعرفه مقامه كويس الاول، مين ده وعاوز منك ايه بالظبط، وليه بيكلمك بالشكل ده؟ انا بقى هوديه في 60 داهيه. قبل ما يتكلم كريم بصيت لوائل وقلت: سيبه يا وائل، ده يبقى كريم اللي كان جوزي، يلا بينا نمشي من هنا وسيبك منه. وبصيت لكريم وقلت: انت بقى يا سي كريم اشغل نفسك بحالك، بلاش تشغل بالك بيا مرة تانية، وبعدين مش انت يا استاذ خطبت؟ يبقى انساني، وكفاية فضايح لغاية هنا، مش كفاية اللي حصل لي منك؟ يلا يا وائل. سيبنا كريم واقع على الارض وكان متعصب، قعد يقول لنفسه: بقى كده يا سيلة انت تعملي معايا كده وتفرجي عليا الناس، ولحقت تنسي حب ليكي بالسرعة دي؟ انا عارف اللي انا عملته فيكي ما كانش سهل، بس انت لو عرفت اللي حصل يومها اكيد مش هتبعدي عني. على القلب اللي دايما بيحب اللي بيعذبه. اما انت بقى يا وائل، انا لا يمكن اسيبك في حالك ابدا، انا بقى هوريك هعمل فيك ايه. ماما كانت قاعدة تتصل بخالد، كل شوية كانت بترن عليه لكن ما كانش بيرد عليها. قلقت وقالت: ده ما بيردش يا صابرين، طيب العمل ايه دلوقتي؟ يا ترى جوزك هيكون راح فين؟ انا بصراحة قلقانة قوي، انت ليه ما بتردش عليا؟ وكانت الصدمة لما ماما قربت من صابرين ولقيتها واقعة على الارض ومغمى عليها وما كانتش بترد عليها خالص. قعدت تصرخ وتقول: ما تفوقي يا صابرين، فوقي يا بنتي. يا نهار ابيض، ايه اللي بيحصل ده بس يا ربي؟ وبسرعة مسكت التليفون ورنت على الاسعاف، وجت بسرعة ونقلت صابرين على المستشفى. طول الطريق وهي قاعدة ترن على خالد بس ما كانش بيرد عليها. كان في الوقت ده قاعد في مكتب نعمان، قعد يقول له: يا باشا بقولك ان ولادي ماتوا، حضرتك متخيل المصيبة اللي انا فيها؟ انا لازم اتصرف، ما عنديش اي طريقة تانية غير اللي انا قلت لحضرتك عليها. رد نعمان وقال له: انت بتقول ايه يا خالد؟ مستحيل تخالف القوانين، يعني انت يوم تيجي وتقولي ان انت عاوز تخرج المجرم من السجن، ويوم تاني عاوز تحرق دم اخوه وتقتل السجين؟ هو انت فاكر نفسك مين يا ابني؟ اللي انت عاوز تعمله ده يبقى جريمة ممكن بسببها تخسر شغلك وتخسر حياتك كلها. يا ريت بقى يا ابني تخاف على منصبك وتفكر بعقلك شوية يا حضرة الضابط. اتعصب خالد وقال له: انا بقى بستقل يا باشا من وظيفتي، وها قدامك اهو، انا بقولك ان انا ما عادش عندي حاجة خاف عليها ولا حاجة اخسرها، انا خلاص خسرت ولادي اللي هم اغلى حاجة في حياتي، لو سمحت بقى تقبل الاستقالة بتاعتي. رد نعمان وقال له: يا ابن اللي بتعمله ده غلط، وهتخسر كده شغلك اللي مليون واحد غيرك يتمناه. اعقل بقى يا خالد يا ابني وفكر كويس قبل تصرفاتك الطايشة دي. رد خالد بحزن قال له: يا باشا انا خلاص، انا فكرت كويس، المنصب ده خلاني اخسر ولادي الاتنين في يوم واحد، لا منصبي قادر يساعدني ولا انا قادر اساعد نفسي، انا يعلم ربنا بحالي دلوقتي. رد نعمان وقال له: لا حول ولا قوة الا بالله. طيب يا ابني، انا بعتبرك زي ابن بالظبط، انت بقى لازم تاخد اجازة وتريح فيها اعصابك، وانا اوعدك ان احنا هنجيب المجرم ده من تحت الارض وسيب القانون ياخد مجراه. يلا بقى يا خالد روق كده وروح بيتك وربنا يصبر قلبك. وطبعا انت عارف هتعمل ايه لو حد فيهم اتصل عليك، مش كده برضو يا حضرة الضابط؟ رد خالد وقال: اكيد يا باشا، اكيد هتصرف. ومشي خالد اللي كانت صعبانة عليه نفسه قوي، قعد يقول: سامحوني يا ولادي، انا السبب في كل اللي حصل لكم ده، لا يمكن اسامح نفسي ابدا ولا حتى سامح مامتكم، هي كمان اهملت فيكم وجابت واحدة ما نعرفش هي مين ولا حتى اصلها ايه علشان تكون الدادة بتاعتكم، لا وكمان مأمنة لها ان هي تجيبكم من الحضانة. وفاق من سرحانه على رنة التليفون بتاعه، كان رقم ماما، فتح وهو متعصب وقال لها: خير يا اختي، ولا انت اصلا هيجي من ناحيتك الخير ازاي؟ انا اصلا من يوم ما شفتك
ما شفتش منك غير المصايب. يا ترى في مصيبة جديدة حصلت معاكي ولا ايه؟ اتضايقت ماما قوي من طريقة كلامه معاها، لكن كبرت دماغها وقالت ايوه في مصيبة جديدة، بما انك بقى اتعودت على مصايبي. صابرين هانم في المستشفى دلوقتي ومغمى عليها. قال لها انت بتقولي ايه؟ طيب اللي حصل ده حصل ازاي؟ انا اصلا بقيت بتشائم منك. حرام عليك يا وش الفقر، قوليلي بسرعة هي موجودة الوقت في اي مستشفى وانا هجيلك على طول. اخلصي يا اختي واتكلمي. قالت له المستشفى اللي جنب بيتكم على طول. قال لها يا متخلفة يا غبية، بقى مرات انا تروح مستشفى زي دي؟ انا بقى هوريكي لما اجيلك، يلا اقفلي. قفلت معاه واتعصبت. قعدت تقول لنفسها وفيها ايه يعني لما مراته تيجي مستشفى زي دي؟ هو يعني كان ابن مين ده؟ حتى حتة ظابط لا راح ولا جه ولا حيلته حاجة. انا عارفة يا اختي شايف نفسه على ايه؟ جاتك واكس عليك وعليها. صحيح الطيور على اشكالها تقع. خالد وصابرين زي بعض بالظبط، ما وفى الا ما جمع. الاتنين مغرورين قوي يا باي عليهم. كنت قاعدة مع وائل في مطعم وقاعدة ببكي وكان بيحاول يهديني. قال لي اهدي. طيب اهدي شوية علشان نعرف نتكلم. وبعدين مش انت قلتي ان كريم ده سافر اليونان؟ لحق يرجع امتى؟ وعاوز منك ايه تاني؟ مش خلاص طلقك؟ قلت له انا معرفش رجع امتى. ايوه يا سيدي طلقني وبعت لي ورقة الطلاق على البيت، بس مش عارفة اقول لك ايه. وانا واقفة معاه قلبي كان فرحان قوي، لكن عقلي كان رافضه تماما بعد اللي عمله فيا. اصل اللي عمله فيا ده كان صعب قوي يا وائل، صعب ان اي بنت تتحمله. انا حقيقي لغاية دلوقتي مش مصدقة ان حب حياتي يعمل فيا كل ده. قال لي اهدي بقى يا سيلة، بالله عليكي اهدي، عياطك ده بيتعبني قوي. بصي يا بنتي، مش انت خلاص اخدت قرارك ان انت هتعيشي لنفسك وهتعيشي مع نفسك؟ انا شايف بقى ان انت تكبري دماغك من ناحية اللي اسمه كريم ده وتبدأي شغل في المطعم بتاعك. وعلى فكرة انا خلاص لقيت المكان اللي هتبدأي في الشغل. قلت له هو انا في ايه ولا في ايه دلوقتي يا كريم؟ قصدي يا وائل. قال لي من غير كلام كتير، انت هتقعدي تحطي ايدك على خدك كده وتقعدي تعيطي؟ بطلي ضعف بقى، ما ينفعش اللي انت بتعمليه ده. انا عاوزك تكبري في شغلك وهو يشوفك من بعيد ويتحسر عليكي ويندم على اللي عمله فيكي. فكري بعقلك شوية يا سيلة، الراجل ده تخلى عنك في اجمل يوم بتتمناه كل بنت. بالله عليكي بلاش تضيعي وقتك على الفاضي مع انسان مش عاوزك وانسان كمان ما يستاهلكيش. قلت له انت بجد عندك حق يا وائل، انا فعلا لازم اركز الفترة اللي جاية على مشروعي. الا قولي هو انت هنا ازاي؟ البواب قال لي ان انت سافرت وموجود دلوقتي في المصيف ومش موجود في البيت. قال لي انا اللي طلبت منه يعمل كده لان كنت خايف عليكي. مرات عمك يا ستي هددتنا ان هي هتموتك لو انا ما قلتش ان بنتهم فعلا حالتها خطيرة. وبصراحة بنت عمك مش مريضة ولا حاجة، ولما مرات عمك هددتني ان هي هتأذيكي اضطريت ان انا ابعد لفترة علشان ما يحصل لكش اي اذى بسببي. قلت له ايوه يا وائل، انا عرفت كل حاجة وسمعتهم وهم بيتكلموا في الموضوع ده. بص يا وائل، انا عاوز اقولك ان موضوع اهلي بالنسبة لي خلصان وعرفت نواياهم وخلاص. وعلى رأيك المفروض ان انا اركز في شغله وبس وحياتي العملية. خليك معايا يا وائل، ارجوك ما تسيبنيش الفترة اللي جاية لان هكون محتاجة لك قوي. قال لي انا معاك يا سيلة مهما حصل، عمري ما هسيبك ابدا. وعد مني ودين عليا ان انا يا ست هفضل جنبك لاخر نفس في حياتي. ابتسمت وقلت تسلم يا رب. الا قول لي بقى فين المكان اللي هنعمل فيه المشروع؟ قال لي تعالي معايا، المكان قريب من هنا. وفعلا رحت معاه وشفت المكان، كان مكان حلو قوي. واتفقت مع الراجل صاحب المكان ان انا هشتريه، لكن رفض وقال لي لا يا ست هانم، المكان ده للإيجار وبس علشان استرزق منه، لأن المكان ده أحلى من الخيال وقريب كمان من البحر. طيب ده كان في واحد عاوز ياخده مني علشان يعملوا مطعم سمك من كتر حلاوة المكان وجماله. قلت له هو فعلا المكان حلو قوي، علشان كده أنا عاوز أشتريه. بس براحتك، أنا عادي مستعدة أخده إيجار، مفيش عندي أي مشكلة. بالمناسبة أنا كمان هفتحه مطعم للأكلات البحرية. ابتسم وقال لي خلاص يا بنتي، على بركة الله، وربنا يجعل لك فيه باب رزق. واتفقنا على كل حاجة ومضيت العقد. كنت يومها مبسوطة قوي بالاتفاق ده، شعور حلو قوي لما تبدأ تحقق أحلامك على أرض الواقع وتاخد أول خطوة فيها. وصل خالد للمستشفى واطمن على صحة مراته وأخدها ورجعوا على البيت. وقال لي ماما بقولك إيه يا بوما انتي، يا ريت بقى تغوري من هنا،
أنا مش عاوزة أشوف وشك في البيت ده مرة تانية، أنت فاهمة؟ كفاية أول اللي حصل بسببك لغاية دلوقتي، واحمد ربنا إن أنا ما دخلتكيش السجن. ردت ماما وقالت ليه بقى عاوز تمشيني؟ هو أنا عملت إيه؟ طيب وأنا ذنبي إيه في اللي حصل ده؟ ما أنت ولادك اتخطفوا بسبب شغلك، أنا أصلا ماليش أي حد أروح له دلوقتي، ما تقولي يا صابرين أي حاجة. ردت صابرين وقالت لا ما تمشيش، أنت عاوز اللي حرقت قلب على ولادي تروح كده بالساهل؟ أنا عاوزة بقى أنتقم منها وخلاها تقعد هنا تخدمني وتبقى تحت أمر ورجليا طول الليل والنهار. خلاها هنا يا خالد، ما تخليهاش تمشي. ماما ابتسمت وقالت لنفسها وغلاوتك عندي يا ست صابرين، لا خليك انت اللي تبقى خدامة عندي، والأيام بينا والشطر اللي بيضحك في الآخر. بقى انت يا صابرين عاوزة تذلين أنا؟ خالد قال خلاص خلاها هنا، خلاها تجيب لنا الفقر أكتر. وفجأة تليفون رن برقم عنتر ريشة. فتح التليفون وقال له أنا بقى مش هرحمك يا ابن وقبل ما يكمل كلامه رد عنتر وقال له ما تهدى شوية على نفسك يا ابو الولاد، انت تحت سيطرت دلوقتي وقدامك فرصة أخيرة علشان تخرج أخويا من السجن. اتعصب خالد وقال له أخرج أخوك بعد إيه؟ بعد ما موتت ولادي يا مفتري؟ ماشي، انت بقى مش عارف هيحصل لك مني إيه في الأيام اللي جاية. اتعصب عنتر وقال له من غير غلط يا باشا، أولادك لسه في الحفظ والصون ولسه عايشين لغاية دلوقتي، وتقدر تتأكد بنفسك لما تسمع صوتهم. لما خالد سمع صوت ولاده في التليفون ابتسم وقال انتوا كويسين يا حبايبي؟ انتوا لسه عايشين؟ انا مش مصدق نفسي. صابرين وماما بصوا لبعض. قربت صابرين من خالد وقالت قولي يا خالد، دول ولادي، ولاد اللي انت بتتكلم معاهم؟ طيب يا حبيبي هم كويسين؟ قال لها ايوه هم. استني طيب لما افهم الزفت ده لسه عاوز مننا ايه. كمل عنتر كلامه قال له اللي حصل ده كان مجرد قرصة ودني يا باشا، علشان بس اثبت لك ان انا اقدر اموت ولادك. بص بقى انت قدامك فرصة اخيرة، يا اما تخرج اخويا من السجن، يا اما اقسم بالله هعمل لك فيديو وانا بموت ولادك الحلوين دول. اتعصب خالد وقال له هو انت فاكر نفسك بتكلم مين؟ بتكلم واحد عادي يا ابني، انا ظابط يعني اعرف اجيبك لو انت تحت الارض. ضحك عنتر وقال له انت عاوز تراقب الخط؟ وماله يا باشا، اعمل اللي انت عاوز تعمله. لو انت ظابط بقى فانا عنتر ريشة، يعني خفيف قوي وبعرف اتنقل لمليون مكان في الثانية الواحدة، ومش هيفيدك بحاجة الكلام ده. يا اما تنفذ اللي انا قلت لك عليه يا انت حر. بالمناسبة سلم لي بقى على المدام اللي عندك. وضحك وقفل التليفون. وقف خالد وكان مصدوم، قعد يقول لنفسه يا ترى يقصد مين؟ اكيد يقصد نهى. صابرين قالت طمني اولادي بخير؟ قال لها ايوه بخير، روح انت استريحي في اوضتك دلوقتي يا حبيبتي. وقرب من ماما وقال لها تعالى انا عاوزك حصليني على مكتبي. ماما استغربت قوي، قعدت تقول لنفسها وماله ده، هو شكله اتغير كده ليه؟ يا ساتر يا رب، يا ترى عاوز مني ايه ده كمان؟ دخلوا هما الاتنين مع بعض المكتب. بصلها بعصبية وقال لها ايه علاقتك بقى بعنتر ريشة وليا انتي؟ انطقي وقولي الصراحة والا اقسم بالله هموتك دلوقتي وانت واقفة مكانك. انطقي يلا. وقبل ما ماما تتكلم حصلت حاجة غريبة قوي. قبل ما ماما تتكلم دخلت صابرين وهي متعصبة، قالت انتوا بتعملوا هنا ايه؟ ومين عنتر ريشة ده يا خالد؟ انطق، هي الست دي لها ايد في قتل ولادي ولا ايه؟ مش كده برضو؟ انا قلبي كان حاسس. رد خالد وقال لها اهدي شوية يا صابرين، خليني اعرف استجوبها كويس. وانت يا اللي اسمك نهى اتكلمي، تعرفي عنتر ريشة منين؟ ردت ماما وهي مستغربة الاسم. قالت مين عنتر ده؟ انا معرفش حتى الاسم ده ولا عمري حتى سمعت عنه. قال لها طيب يعني انت بقى مش عاوزة تتكلمي بالذوق؟ تحب اتعامل معاكي زي ما بتعامل مع المجرمين وعرفك تتكلمي ازاي مع اسيادك؟ اتعصبت ماما وقالت انا بقى ماليش اسياد، وهو انا يعني كمني بشتغل عندكم هتباعوا وتشتروا فيا؟ انا ماليش اسياد، ولو اعرف اللي اسمه عنتر زفت ده انا كنت قلتلك على طول، لكن اقسم بالله ما اعرفه، صدقوني انا ما اعرفش عنتر ده. وقعدت تبكي. قال لها خلاص بطلي ندب وعياط بقى، هو كان حد جه جنبك ولا قرب منك؟ بس اقسم بالله يا نهى لو عرفتي ان انت ليك علاقة بالموضوع ده مش هرحمك ابدا. انا خارج دلوقتي يا صابرين، وخلي بالك من نفسك كويس قوي، وعينك بقى على اللي اسمها نهى دي لغاية ما نعرف وراها ايه. ردت صابرين وقالت ماشي يا حبيبي، وبصت لماما بقرف ومشيت. بعد يوم طويل ومتعب واتفاقي مع الراجل صاحب المطعم رجعت على البيت. مجرد ما دخلت
حسيت إن قلبي اتقبض وكأن في حاجة مش مظبوطة هتحصل لي. الغريبة إن البيت كان فاضي خالص، ما كانش فيه أي حد. بصيت يمين وشمال، ما كانش في حد موجود. قعدت انادي عليهم لكن ما حدش رد عليا. وفجأة لقيت في حاجة اترشت في وشي. قعدت اصرخ واقول يا عيني، عيني بتحرقني، الحقوني. معرفش ايه اللي اترش في وشي ده ولا مين اللي كان قدامي. وفجأة سمعت صوت عنود بنت عمي بتقول كل سنة وانت طيبة يا سيلة، النهاردة عيد ميلادك يا حبيبتي. هو في ايه؟ عيونك حصل لها ايه يا حبيبتي؟ قلت لها انت غبية يا بت، انت رشيت عليا ايه بالظبط؟ انا مش شايفة بعينيا، عينيا بتحرقني قوي. قالت لي دي شطة يا حلوة. ايوه والله زي ما بقولك كده، دي شطة، بس ما كانش قصدي ان انا احرق لك عيونك الحلوين دول. بس تعرفي انا نفسي قوي ان انت تتعمي. وفضلت تضحك عليا. جريت بسرعة على الحمام وغسلت وشي وبدأت افتح عينيا شوية بشوية. كنت متعصبة منها قوي. خرجت وقلت لها هو انت اتجننت ولا ايه؟ تصدقي ان انت بجحة قوي؟ يعني تعملي الغلطة وتعترفي بيها كمان قدامي؟ انت ايه يا بنتي؟ مفيش عندك دم خالص؟ افرضي بقى ان انا اتعميت في حركة زي دي. قالت لي يا ريت والله. تصدقي ان انا فعلا بتمنى ان انت تتعمي؟ ده حلم حياتي اصلا من زمان، ان محدش في الدنيا يعبرك ولا يبصلك. انت كده كده مش حلوة، معرفش شايفة نفسك على ايه، وكأنك يعني جميلة الجميلات. بقولك ايه يا بنتي، انت اصلا ما تسويش اي حاجة قصاد جمالي وشياكتي ودلعي. يا ريت بقى تتوكسي. قلت لها تصدقي بالله انا اصلا غلطانة ان انا بضيع وقت مع واحدة زيك. انا ماشية. ايوه صحيح، نسيت اقولك جاتك وكسة توكسك لوحدك انتي. ومشيت وسبتها وقعدت اقول لنفسي البت دي رخمة قوي، عصبتني منها لله بعد ما اليوم كان حلو. وبعدين عيد ميلادي ده ايه اللي هي بتحتفل بيه؟ انا عيد ميلادي لسه بدري عليه قوي وبكرهه كمان. انا ما بحبش اليوم ده لان هو نفس اليوم اللي اهلي سابوني فيه وتخلوا عني. انا بكرههم كلهم وبكره اي حد سبب ليا وجع في يوم من الايام. دخلت اوضتي ومن كتر الارهاق نمت. حسيت بأرق، قلت اتسلى شوية وافتح النت. فتحت اللابتوب بتاعي ولقيت رسالة من ماريا بتقول فيها حبيبتي عاملة ايه؟ انا عاوزة اقولك على مفاجأة حلوة قوي. انا نازلة مصر بكرة، اتمنى ان انا اشوفك اول واحدة في المطار. اوعى ما تجيش يا سيلة. اوه بس انا نسيت يا سيلة ان انت لغاية دلوقتي لسه ما تعرفيش شكلي ايه. نسيت ابعتلك صورة. تخيلي ان احنا بقالنا فترة طويلة قوي بنعرف بعض، ولا نعرف شكلك ولا انت تعرفي شكلي. بس يا ستي هحاول ابعتلك صورة دلوقتي، وانتي كمان ابعتلي صورة. انا نفسي اشوفك قوي. على العموم انا هنتظرك في المطار وهنتعرف على بعض باي طريقة. تصبح على خير يا حبيبتي، علشان هصحى بكرة من بدري. رديت عليها وقلت لها ماشي، ان شاء الله هحاول ان انا اجيلك المطار. وقفلت اللابتوب وقعدت اقول لنفسي احيانا اصدقاء السوشيال ميديا بيكونوا احسن من ناس بنعرفهم في الحقيقة، لانهم بيعرفونا بسبب روحنا الحلوة، مش علشان الشكل ولا علشان ابن مين واصلك ايه. في اليونان رأفت كان قاعد في بيته متعصب وبصوت عالي قعد ينادى على ماريا. قال لها يا ماريا، انت يا ماريا. نزلت بسرعة وقالت ايوه يا بابا يا حبيبي، فيك حاجة؟ انت متعصب ليه بالشكل ده؟ قال لها فين مامتك؟ هي على طول كده مش موجودة في البيت؟ راحت فين في الوقت ده؟ هي مش عارفة ان احنا مسافرين بكرة ولا ايه؟ قالت له ايوه صح يا بابا، انا نسيت اقولك ان ماما راحت عند جدتي وقالت بما اننا بقى هنسافر مش هتقدر تقعد في البيت لوحدها، وكمان مش هتقدر تودعنا، ومشيت على طول. قال لها ايه الدلع ده؟ يعني ايه مش هتقدر تودعنا؟ هو احنا يعني هنموت؟ هو ايه الهم ده؟ خلاص انت جهزت حاجاتك؟ قالت له ايوه يا حبيبي انا جهزت كل حاجة. طيب انت ونادر جاهزين؟ قال لها يا ست انا جاهز، بس نادر ده هجيبه حتى لو غصب عنه. يلا روحي نامي انت بقى دلوقتي لان عندنا سفر بكرة من بدري. نادر كان قاعد في اوضته كل شوية كان رايح جاي وماسك التليفون وقاعد يرن على كريم اللي ما كانش بيرد عليه خالص. اتعصب نادر، قعد يقول لنفسه اف بقى، ما ترد بقى يا كريم، هو في ايه؟ انا مستقبلي كده هيروح بسببك. ايه القرف ده؟ انا معرفش ايه الصحوبية اللي تسد النفس دي. انا مش عاوز اسافر مصر دلوقتي، منك لله يا كريم الزفت. كان يوم يعلم به ربنا يوم معرفتك. وفجأة رن تليفونه ورد من غير ما ياخد باله مين اللي بيتصل عليه.
وقال له أخيرا رديت يا كريم. وقبل ما يكمل كلامه اتصدم لما سمع صوت رأفت. قال له انت كده اثبتت لي ان في حاجة بينك وبين صاحبك اللي اسمه كريم ده. انتوا مخبيين عني ايه بالظبط؟ ما انت بترد اهو، يعني اكيد بتكلمه. نادر قال له ايه ده؟ ازاي انا مركزتش في الاسم؟ لا والله يا رأفت بيه، انت فاهم الموضوع غلط. انا اصلا قاعدة اتصل بكريم وهو اللي ما بيردش عليا، علشان كده اعتقدت انه بيتصل عليا في الوقت ده. قطع كلامه وقال له من غير مبررات كتير، انا اصلا مش هصدقك في اي كلمة هتقولها. انت بقى لازم تجهز نفسك وتنزل معانا مصر من بكرة، وهتنزل بقى غصب عنك حتى لو مش برضاك. وطبعا انت عارف لو لعبت من ورايا انا ممكن اعمل فيك ايه. انا معارفي هنا كتير قوي وممكن اضيعك بسهولة واضيع شغلك كمان. قفل رأفت. اما نادر حط ايده على راسه قعد يقول لي يا ربي ايه الايام دي، انا ما بقتش قادرة اتحمل كل ده بسببك انت يا كريم. بس لما اشوفك قدامي ان ما كنت اوريك هعمل فيك ايه ما يبقاش اسمي نادر. تاني يوم الكل صح على صوت عنود كانت بترقص وبتغني. قعدت اقول لنفسي يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم على الصبح، ايه كل الاغاني دي؟ هي البنت دي عاوزه مني ايه بالظبط؟ شكلها كده عاوزه تطفشني من البيت، بس ازاي ده بعينها؟ البيت ده بقى مكتوب باسمي ومفيش حد في الدنيا هيقدر يخرجني منه. قمت جهزت نفسي ونزلت لقيتها بتقولي ايه الطقم التحفه اللي انت لابساه ده؟ شكله حلو عليكي قوي. وقربت مني ولقيته قطعته بالمقص. مسكتها بقوه قلت لها انت مش لاقيه اللي ربيكي، كل يوم بتعملي معايا حاجه تقرف شكلك كده. انا بقى ما عدتش هسكتلك بعد كده. هو انت فاكراني ضعيفه ولا ايه؟ بطلي بقى قله الادب والحركات الزفت اللي بتعمليها دي. وقعتها على الارض. قعدت تصرخ وتقول الحقيني يا ماما الحقيني. انا ما صدقت بقيت كويسه. البنت الحقوده دي وقعتني على الارض، شكلها كده عاوزه تكسرني من تاني. كل ده علشان بقول لها ان ملابسها مقطوعه وبلاش تخرج بيها كده. قلت لمرات عمي البنت دي كدابه، هي اللي قطعت لي الفستان، دي ناقصه تربيه. فجاه لقيت مرات عمي قربت مني وضربتني كف على وشي. قالت بقى لما انا بنت مش متربيه يبقى انت ايه؟ مين بقى اللي رباكي؟ هو انت اصلا ليكي اب ولا ام زي الناس ولا حد يعرف يربيكي؟ انت يا بنت ازاي تقل ادبك على بنتي؟ روحي شوفي نفسك الاول. اي واحده مكانك كانت تدفن نفسها بالحياه بعد اللي حصل لها واتطلقت يوم فرحها وكل الناس بتحكي عنها. قلت لها ده بدل ما تقول لبنتك عيب اللي بتعمله معايا بتشجعيها كده ان هي تقل ادبها عليا. انتوا اصلا من النوع لو حد احترامكم بتزيدوا في قله الادب. انا من النهارده مش هسكت لاي حد فيكم ومش هسمح لاي حد ان يقل ادبه عليا. انت فاهمه انت وبنتك؟ شويه ودخل عمي. قال في ايه؟ صوتكم ماله عالي كده؟ انا جايه من الشارع وصوتكم جايب لاخر الدنيا. اتمسكنت مرات عمي هي وبنتها لغايه ما جابوا اللوم عليا. قعد يقولي بقولك ايه، هو انت يعني هتشوفي نفسك علينا علشان جدك الله يرحمه كتبلك كل حاجه باسمك؟ اوعي تسوق العوج عليا. انت ما تعرفيش انا لما بقلب ممكن اعمل فيكي ايه. الا مراتي وبنتي دول بقى خط احمر، اياكي تقربي منهم. يلا روحي شوفي انت كنت رايحه فين، ولا اقولك استني هنا، هي مش وكاله من غير بواب. انت رايحه فين على الصبح كده ومالك كده لابسه ومتشيكه على الصبح؟ هو مفيش راجل في البيت تقولي له انت رايحه فين ولا جايه منين؟ قلت له لا مفيش يا عمي، ولما يبقى فيه راجل بجد ويخاف عليا ويقدر يحكم على اهل بيته ويعرف العدل ابقى استأذن منه. وبعدين انا زي ما مراتك بتقول بالظبط، ما عنديش اهل زي الناس، ما عنديش حد يعرف يربيني، وبراحتي بقى اخرج وقت ما انا عاوزه. مشيت من قدامهم ورحت على اوضتي وبدلت الفستان اللي قطعته عنود ومشيت وانا متعصبه ان انا ما قدرتش اخد حقي منهم. بس قعدت اقول لنفسي والله ما انا سكتلكم بعد كده، بس حظكم ان انا مشغوله دلوقتي بالمشروع بتاعي ومش فاضيالكم. صبركم بس عليا وانتوا هتشوفوا مني الوش التاني. ورحت البنك وسحبت مبلغ ورحت لصاحب المحل، وشويه وجه وائل ومضينا العقد بوجود المحامي بتاعي، والموضوع خلص على خير وبدأت أجهز للافتتاح. كنت عاوزة افتتح المطعم بتاعي في أقرب وقت ومش الأستاذ مدحت. أما وائل بصلي وقال لي في إيه يا بنتي؟ مالك كده ضربة بوز على الصبح؟ هو في حد زعلك؟ حتى المفروض إن انت تكوني مبسوطة النهاردة لأن ده أول خطوة في المشروع بتاعك.
المفروض انك تكوني فرحانة. قلت له وانا هعرف افرح ازاي يا وائل؟ وفي حياة الست منيرة دي هي وبنتها وجوزها. وحكيت له عن كل حاجة حصلت له على الصبح. لقيته بيضحك قوي. قلت له ايه الاستفزاز ده؟ انت بتضحك على ايه دلوقتي؟ هو انا بقولك نكتة ولا ايه يا ابني؟ بقولك ان هم هنوني، وكمان بنت عمي قطعت لي الفستان. قال لي معاش ولا كان؟ اللي يهنك يا سيلة. قلت له لا، عايشين ومبسوطين، وانا اللي دم بيتحرق كل يوم. قول لي بقى اعمل ايه دلوقتي يا مستشار القانوني؟ قال لي اعملي فيهم زي ما بيعملوا فيك بالظبط. اوعي تسكت على حقك مرة تانية، لازم تاخدي حقك بايديكي، وكبري دماغك بقى من مواضيع الستات دي. المهم يا ستي، انا عازمك على الغدا النهارده بالمناسبة الحلوة دي، وهيكون على حسابي كمان. يلا بينا. ابتسمت وقلت يلا بينا يا وائل، والله انت اللي بتخفف عني. وصلت ماريا ورأفت ونادر مصر. وقفت ماريا تبص في كل مكان في المطار، قعدت تقول لنفسها بقى كده يا سيلة ما جاتيش؟ انا كان نفسي اشوفك قوي. وابتسمت وبصت لرأفت وقالت حلوة قوي مصر يا بابا، شكلها حلو، والناس اللي هنا كمان شكلهم طيبين. قال لها بالنسبة لك انت يا بنتي، اما بالنسبة لنا زيها زي اي بلد تانية. اللي انا مريت به هنا كرهني في كل مكان في البلد دي. وبعدين احنا مش جايين نتفسح هنا، احنا جايين علشان سي كريم، وكلها اسبوع بالكتير وهنرجع اليونان من تاني. ابتسمت ماريا وقالت انسى بقى يا بابي، ما تنكدش عليا وتنكد على نفسك كمان. اما نادر كان سرحان، قعد يقول لنفسه ياه، سنين كتير قوي انا في الغربة، كل ده علشان واحدة ما تستاهلش. وسرح في ذكرى مؤلمة لما كان في اوضته وقعد يكسر في كل حاجة قدامه، وقعد يقول مش عاوز اشوف اي حد ولا عاوز اكلم حد، سيبوني في حالي بقى. اللي حصل لي ده انا السبب فيه، انا اللي خليته يشوفها. كانت مامته بتخبط على الباب، قعدت تبكي وتقول له افتح يا ابني، افتح علشان خاطري، انا مش قادرة اشوفك بتتعذب بالشكل ده يا نادر، افتح يا نادر ارجوك، اخي قلبي افتح يا نادر انا بموت. ولما فتح الباب لقى مامته وقع قدام عينيه، حضنها وقعد يصرخ. قال لها قومي يا ماما، خلاص والله مش هعمل كده تاني، قومي يا حبيبتي، اوعي تسيبيني علشان خاطري، قومي يا ام نادر، انت ليه عاوزة تروحي مني؟ انا ماليش في الدنيا غيرك. ورجع نادر من ذكرياته وهو بيبكي، قعد يقول ولا مرة نسيتك يا ماما وغلاوتك في قلبي، ما كنت اقصد اعمل كده ولا اقصد اللي حصل لك ده. قطع تفكيره صوت رأفت، قال له هو احنا هنفضل واقفين كده كتير؟ بقول لكم ايه، تعالوا يلا نشوف اي تاكسي يوصلنا على اي فندق. رد نادر وقال له فندق على ايه يعني؟ ما انا عندي شقتي، هاخدكم على الشقة بتاعتي. ما تقلقش، انا ما عنديش حد، اهلي كلهم الله يرحمهم، وحتى كمان ما عنديش اخوات، لا صبيان ولا بنات. يلا بينا نروح على شقتي. كنت في المطعم مع وائل وكان خلاص هيحاسب. قال يا نهار مش فايت، انا تقريبا نسيت الفلوس في البيت. طيب العمل ايه دلوقتي؟ قلت له ولا يهمك يا سي وائل، انا اللي هدفع، انا معايا فلوس، وبعدين ما فيش فرق بيني وبينك. قال لي لا طبعا، هو انت عاوزه تدفعي وانا اللي عازمك؟ ما يصحش كده، وبعدين دي تبقى عيبه في حقي قوي. قلت له طيب هنعمل ايه دلوقتي؟ هنروح يعني نغسل الصحون في المطعم؟ وقعدت اضحك ودفعت الفلوس. لما خرجني قال لي على فكره بقى، انا بيتي قريب من هنا، تعالي معايا لما اروح اجيب لك الفلوس اللي دفعتها في المطعم. قلت له بقول لك ايه يا وائل، ما خلاص بقى انا وانت واحد، عادي يعني ما تحبكهاش. قال لي لا والله، لازم انا اللي ادفع الفلوس طالما انا اللي عازمك، وبعدين ما يصحش كده، تعالي معايا. هو انت خايفه مني ولا ايه؟ عادي يا ستي، خليكي هنا وانا هطلع اجيب الفلوس وانزل لك على طول. قلت له هخاف منك ليه يا ابني؟ انت ناسي ان انا بعتبرك زي اخويا وسند اللي في الدنيا، اللي ماليش غيرك دلوقتي. خلاص انا هطلع معاك، يلا بينا. وفعلا طلعت معاه على شقته، مع اني كنت مقتنعه ان التصرف ده غلط ومش صح ابدا. ودخلنا الشقه وسبت الباب مفتوح، ووائل دخل علشان يجيب الفلوس. وفجاه وانا واقفه في الصاله شفت الفلاشه، استغربت قوي. قعدت اقول لنفسي لما هي الفلاشه بايظه ليه وائل محتفظ بيها لغايه دلوقتي؟ اكيد الفلاشه دي على حاجه انا معرفهاش، واكيد هو مش عاوز يقول لي. انا بقى لازم اتاكد بنفسي. واخدت الفلاشه معايا من غير ما اقول لوائل. شويه وخرج وائل ونزلنا احنا الاتنين مع بعض. وفجاه شفت كريم في الشارع، لقيته قرب مني وكان متعصب. قعد يقول لي يبقى الكلام اللي اتقال عنك كان صحيح، بدليل ان انت رايحه جايه
مع أخينا ده، ولا أكنك كنت مرتبطة بأي حد قبله؟ قلت له فعلا محدش في الدنيا شاغل بالي، ولا أنا فاكرة حد ارتبطت بيه قبل كده، ولا هممني أي حد، وبعدين أنا ما بعملش أي حاجة غلط. قال لي واضح قوي إن أنت ما بتعمليش حاجة غلط، بدليل إن أنت نازلة من شقته دلوقتي. إلا قوليلي بقى يا سيلة، أنت كنت بتعملي معاه إيه في الشقة؟ اتعصبت عليه وقلت تصدق إن أنت أحقر إنسان عرفته في حياتي وقليل الأدب كمان؟ هو أنت دماغك راحت لفين؟ أنا مستحيل أعمل حاجة زي دي، أنت أصلا واحد ناقص. قال لي بقى أنا هعلمك الأدب يا سيلة، ولقيته مسكني بقوة وكان لسه هيضربني، لكن وائل اتدخل وقعد يضرب فيه. قال له أقسم بالله يا بني آدم أنت لو قربت منها مرة تانية لكون دفنك في مكانك. ومشينا احنا الاتنين. كنت مرعوبة قوي، قعدت أبكي. وائل قعد يقول لي ما تهدي بقى يا سيلة، أنا مش عارف أنت إزاي كنت متجوزة واحد زي ده، مستحيل يكون بني آدم طبيعي أبدا، ده واحد متوحش. شفت إزاي كان عاوز يضربك؟ قلت له بصراحة أنا معرفش إزاي هو اتحول كده، صدقني كريم ما كانش كده أبدا. كريم اللي أنا حبيته واتجوزته كان واحد تاني غير ده. الشخص اللي انت شفته قدامك دلوقتي ده واحد أنا معرفوش، معرفش هو اتحول إزاي كده. قال لي ده واحد متخلف يا بنتي. أقسم بالله لو أنا مكانك عمري في حياتي ما كنت بصيت لواحد متخلف زي ده. أنا مش فاهمك بصراحة بتفكري إزاي. كريم جري ورانا وكان في إيده حديدة وإحنا ما كناش واخدين بالنا، كان متغاظ قوي من وائل. ركزت من بعيد وهو كان جاي جري علينا، صرخت وقلت حاسب يا وائل، حاسب يا وائل. وهنا كانت الصدمة، يا ترى كريم هيعمل إيه في وائل؟ وسيلة هتتصرف إزاي؟ وإيه اللي هيحصل ما بينهم؟ وكريم ليه متمسك بسيلة بالشكل ده طالما هو اللي اختار إنه يبعد عنها وطلقها يوم فرحها؟ يا ترى إيه اللي كريم عرفه وخلاها يتمسك بسيلة بالشكل ده للمرة التانية؟ كل ده وأكتر هنعرفه في الحلقة الجاية إن شاء الله. عاوزة أقول لكم إن الأحداث اللي جاية حلوة جدا، علشان كده ياريت محدش يتأخر، وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة، واشوفكم بكرة على خير يا أجمل متابعين.